بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده، والف الف مرحبا. الله يدخل علينا هذا العام بالخير والتيسير يا ربي يا ربي، وعلى جميع المغاربه. اللي بغيت نقول، كاين واحد البرد كبير في هذه الايام، ياك؟ كاين البرد، المغرب كامل كاين البرد. البرد واش اللي مغطي مزيان وناعس مزيان ولابس مزيان تيفكر فيه؟ ما تيفكرش فيه. قال لك ما تيفكر في الليالي غير البوهالي، حيت البوهالي مسكين تيفكر في الليالي حيت تنعس في الزنقه. هاد البرد اللي كاين في هاد الايام خص الواحد شوية يراجع نفسه ويشوف الناس غيره، يشوف الناس اللي تيحسوا بالبرد واللي قاهرهم البرد واللي مساكن تيتمناو هاد البرد فوقاش يحيد وترجع الشميسه. كما قلتها وتنعاود نقولها، وكما قلت هذاك العام ونعاود نقولها هذا العام، قلبوا دوك الماريوات اللي عندكم في ديوركم، شوفوا شي حوايج راهم غير زايدين، شي كبابط وشي سراول وشي قوامج ما بقيتش تتلبسهم، ما عندك ما دير بهم، شي حويجات ديال الدراري الصغار غير حاطهم تما ما عندك ما دير بهم. جمعوا دوك الحويجات، هزهم في يدك بواحد ال sac، ديروا في يديك ولا واحد الخنشه ديال الميكا، وغير تبقى غادي في الطريق انا غيبان لك اللي مسكين محتاج ليهم، وغتبان لك اللي هذيك محتاجه ليهم، وغيبان لك ديك المراة اللي غادا واخا هي ما قالت لك يعطيني تتبان لك حالتها حاله وغادا بديك الوليدات الصغار، قول لها هاد الحويجات لبسيهم لهاد الدراري هادو. هز واحد ال sac ودير فيه دوك الحويجات، دوك الكباب ديالك اللي شيطان عليك ودوك السراول، ومدهم شي واحد مسكين تيبان لك تيدفف بالبرد في الشارع، وقول لي هاك هادو. شوف دوك الصبابط اللي عندك، شحال عندك من صباط، وشي صباط ما بقى عندك ما دير به، سير هز واحد الصباط ولا جوج درهم في واحد الميكا وعطيهم داك الحفيان اللي غادي في الطريق حفيان، واللي غادي في الطريق ما لابس والو، واللي غادي في الطريق لابس صنداله ديال الميكا، رجليه صفرين بالبرد او زرقين بالبرد، وقول لي هاك سيدي. لو انه نجيو نجمعوا، انا تنتفكر وانا صغير وكان الزلزال ديال اكادير، لما كان الزلزال ديال اكادير دازوا وحدين بواحد البيكوبات ذاك الوقت، ديك البيكوبات، ديك بيجو 202 اللي كانت بكري وداك الشيء، دوك البيكوبات، وتيقولوا عاونوا خوتكم، عاونوا خوتكم في اكادير، وكانوا الناس تيعطيهم الحوايج في ذاك الوقت في الستينات اللي ما كانش حوايج بزاف. هذوك البيكوبات عمروهم الناس بالحوايج، عمروهم الناس بالحوايج اللي يزيد عندهم ما يديروا بهم في ديورهم. كاين اللي عطى البطاطا، كاين اللي عطى الاغطيه، كاين اللي عطى ليزارات، كل واحد اش عطى. تخيلوا دابا كون نديروا واحد القافلة ديال في الشوارع، قافله فيها كاميونات، وتيقولوا شكون اللي عنده شي حاجة قديمة ديال الحوايج في الصبابط كذا يعطيهم، شحال غنعمروا، شحال غنعمروا من كاميون، المئات ديال الكاميونات، المئات. ولكن علاش ملي غنعطيهم هاد الحوايج؟ ملي غنجيبوهم؟ لانه عندنا في الدار، عندنا محطوطين، عندنا غير زايدين، كبابط غير زايدين، صوت غير زايدين، صوت غير زايدين، محطوطين محطوطين. وبعض المرات تنشوف بعض الناس لما تيتفكروا دوك الحوايج عندهم زايدين تيبقى يقولوا هذه راه الصح، هذه لاش راه تتقطع، هاد السروال هذا بقى الصالح كاع تيقطعوا. علاش تيقطعوا؟ باش ما يستغلوش واحد اخر. علاش تيقطعوا؟ باش ما يستغلوش واحد اخر. راه البال اللي تيجينا من برا، ذاك البال، دوك حوايج البال تيجيو من برا، راه دوك واحد الناس عطاوها لواحد المؤسسات ديال مؤسسات خيرية باش تجمع داك الشيء وتتنظموا وتتصيفطوا للمغرب وافريقيا كاملة عند هذاك البال، ماشي غير عندنا حنايا. ولكن انت تلقى الحويجات نقيين ومحدين ومصاوبين. اللي تيبغي يصدق شي حاجه، الا بغيتي تصدقي واحد الصبيبيط عندك في الدار ما بقى عندك ما دير به قدام، وغير مسحوا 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 وصدقوه، هو ممسوح، هو تيبان خيبان زوين. الا عندي شي حويجات بغيت نصدقهم، ندوز عليهم، نقادهم، نرتبهم مزيان، نقادهم، ماشي نخشيهم في شي ميكا ونرميهم قدام باب ديال الدار ولا نقطعهم ونرميهم. علاش؟ هذا راه البرد. شوفوا كيما قلت لكم ذاك العام وتنقول هذا العام، شوفوا الحويجات اللي ما عندكمش ما ديروا بهم، سواء ديال الدراري الصغار او ديال الكبار، عيالات ورجال. شوف ما عندك ما دير بهم، قادهم وصوبهم، ديروا في واحد بلاستيك، واحد ميكا، هزهم معاك في الطوموبيل ولا هزهم معاك في يديك. راك ملي غتخرج غتساطح مع واحد اللي محتاج ليهم، غتلقى اللي باغيهم، غتلقاهم. شوفوا دوك الاحياء اللي بعيده، الاحياء اللي بجنب الغابه، الاحياء اللي بجنب البحر، بجنب الواد، دوك الاحياء مساكن مهمشه، راه تما غتلقى ناس جالسين تيتلفوا. الا مديتي داك الشيء راك رحمتيه. نتمنى من الله هذه الرسالة ديالي تاخذ بعين الاعتبار. الحلقة ديالنا اليوم بعد الناس، بعد المجرمين، غنسميهم مجرمين، كانوا تيدوزوا عندنا في الشرطة القضائية لما تيتشدوا، والبحث معاهم والكلام معاهم والهضره معاهم والمسطره تنصاوبوا لهم، كانت تتقام واحد المعرفة بيننا وبينهم، تنوليو نعرفوهم، تيوليو يعرفونا. لان من تمشيو شي زيارة للسجن، دوك الناس اللي دازوا في la PJ تيوليو يعرفوك، تيعيطوا لك: واسي فلان، ولا باس، بخير، واش لاباس، واش غدير، وكذا كذا. تعرفونا وتنعرفوهم، تتولي واحد العلاقة بيننا وبينهم، وتتبقى ديك العلاقة ماشي غير ملي تيكونوا عندنا في la PJ او تنديهم المحكمة او تيدخلوا الحبس، ولكن حتى تيخرجوا من الحبس. تيخرج من الحبس شحال من مرة حتى تيفاجئك واحد يتسلم عليك، لاباس بخير، كي داير انت، لاباس عليك بخير، خرجتي فوقاش خرجتي، وتدخل سوق راسك وكذا وكذا، بارك عليك اصاحبي، الحبس الحبس الحبس. تتكون واحد المعرفة ديالنا. بعض الاخوان او بعض الشباب تلقاو تصيدوا واحد المرة، تصيدوا في الحبس وخرجوا من الحبس وما تيديروا والو. وهنا ما كنت تنتلاقاو في الشارع كنت نطول معاهم شوية الهضره، هذه عادتي لحد الان، عادتي تلقاه تنقول له دابا اش غتبقى دير؟ ترجع للحبس عاوتاني؟ واش غدير اصاحبي؟ دير شي هذه. واخو انا تندبر ندير شي حويجه، تنبقى نطيح عليه بعض الافكار. وانت دير غير ال détail يا صاحبي، دير ال détail وجلس في واحد القنت ليه وبدا تبيع ال détail. ما ال détail ما فيش، واخا ال détail منه حنا خديمه تعطيها لي bricole. دير ال détail، دير ال détail ودور به في القهاوي. انا نعطيك واحد 200 درهم، اش قلتي؟ دير واحد 200 درهم، دير واحد خمسة الباكيات ولا ستة وتبدا تقول يلاه يطول عمرك كذا كذا، تيديرها. بعض الناس، انا واحد العدد ديال الاخوان اللي ساعدتهم في هذه القضية دي، ماشي غير في ال détail. هذاك اللي نط بيع القزبر معدنوس كذا، واحد دبرتيه في كروسه مثلا، كروسه ديال جوج رويد، تنقول لها انت استغلها، دير فوقها الخضرة وكذا وكذا. كاين بعض الناس ساعدناهم اللي يبيعوا ال fruits وشحال العمليه. درنا لواحد مجموعة من الناس واللي تقريبا واحد 50% شحال العملية ديالهم، وبقاو غاديين في ذيك السيرة هذيك. تنتلاقى بهم بعض المرات كيبقى تيقول لي والله كثر خيرك السي خراز، باقي ديك العريفه، باقي تناكلوا من طرف الخبز وكذا وكذا وكذا. تتولي صداقه بيناتنا ومعرفه، لان كاين بعض الناس دخلوا الحبس غير تيزلقوا، دخل الحبس غير تصيد، غير داروا ليه الصابونه كما تيقولوا، تلقى راسو في الحبس. هو راه ماشي مجرم، هو راه مربي، راه ولد عائله، ولكن تصيد شي الصيده ما كانش على بالو وتيخرج من الحبس. ملي تيخرج من الحبس كاين ما عنده ما يدير، هذاك خص واحد يحن عليه. انا تنقول الدولة دارت اعاده الادماج، اعاده الادماج دارته الناس من الحبس اللي عنده الحبس طويل، تيكون عنده الحبس طويل وفي الحبس تيتعلم شي صنعه، وديك الصنعة تيخرج تولي يتعلمها برا. وخا هذه العملية للاسف ما نجحاتش، وما نجحاتش في المغرب، ما نجحاتش، ما نجحاتش، لانه كما قلت واحد النهار كان حبس سنترا في قنيطره، حبس اللي هو معمل، كانوا فين تيصاوبوا الصبابط، كانوا النجاره، كانوا الحداده، كان ال matériel. كان الا ما خرج النجار يخرج حداد، الا ما خرج حداد يخرج خراز يصاوب الصبابط، الا ما خرج خراز يخرج تيصاوب الضوء. كان بحال التكوين المهني، وكانت ناجحة هذه العمليه. وقفات واحد الوقت، وقفات تماما. بغاو يعاودوا ديماريوها، ولكن ال démarrage ما كانش هو هذاك، ما كانش هو هذاك. ما بحال ما نجحاتش هذه العملية ديال اعاده الادماج، ما نجحاتش. هذا اللي عنده الحبس طويل، اما اللي عنده حبس قصير ديال 3 شهور 4 شهور ما درنا ليه والو، دخلنا للحبس يضرب 4 شهور ديال الحبس ديالو. عنده عامين يضرب العامين ويخرج في حالته. بدا ندخل ادماج لهذه لا قرايه لا مولاي بويه، ها هو في الحبس يخرج تيكمل الحبس ديالو ويخرج. للاسف، للاسف خاص شي سياسة اخرى ديال السجون، خصنا نعاودو نشوف السجون شي سياسة اخرى، ماشي السياسة اللي كاينه دابا. نعم هذه السياسة دابا قاصحه، إيه حيدنا لهم الكفاح، حيدنا لهم ديك التصارع، حيدنا لهم، ولا ملي عنده شي عائلة بغات تصيفط دوك الفلوس، دوك الفلوس ما تياخذها شيء، تيتعطى لمول الحانوت، ومول الحانوت داخل السجن تيعطى شنو بغا. وشنو عند مول الحانوت؟ عنده البيض، عنده طاكير، عنده كارو، عنده شي حاجة بسيطه. تزيروا مساجين بهذه القضية هذه، ولا تعرفوا ان الحبس ولا قاسم مزيان، ولكن هاد المسجون ما عندنا ما نديروا ليه كاع اعاده ادماج. نديروا شي اعاده ادماج بصح، نديروا شي سجون، شي مجموعة سجون تكون فيهم الصناعه. الدراري اللي تيدخلوا مثلا مول عام وعامين باقي jeune، باقي شاب، باقي برهوش، ندخلوا للتكوين، التكوين داخل السجن. يوليو سجون هي فيها التكوين المهني، سجون هاد الضوء، électricien، هكذا هكذا هكذا. لان شفتوا دابا ما بقاوش عندنا حتى المعلمين، بغيتي électricien تقلب عليه، بغيتي كلشي تيشكي، المعلمين ما كاينش. الصناعة التقليدية تيشكيو، تيقول الصناعة التقليدية غتموت حيت ما كاينش الشباب اللي غادي يخلفنا حنا مول الصناعة التقليدية وغادي يتعلم هذه الصنعه. تمشي عند النجار تيقول فينا هو اللي غيخدم معاك، تمشي عند électricien وشكون اللي هذا اللي غيعاود، تمشي عند الطولي يقول لك اودي فين هو الخدام، ما لقيناش، ما لقاوش الناس الخدام، ما لقاوش الصنايعيه، ما لقاوش الخدام دابا كاملين. نتحداك تسير عند mécanicien، اقول لي زيد سي جوج دراري يتعاونوا معاك، فينا هما؟ ما كاينش، ما كاينش اليد العامله، la main d'œuvre qualifiée ما كايناش. انا قلت لك غير على الاقل نديروا السجون، نديروها تكوين المهني في السجون، تولي تكوين المهني في السجون، اللي يدخل يخدم directement في السجن، ما يجلسش هنا في الحبس يبقى مجبد النهار كله تيتسنى عاوتاني ديك الفسحة ويتسنى الزيارة ويتسنى داك الشيء. يدخل صافي. هذا السجن فيه الضوء وفيه الطولي وفيه كذا وفيه كذا، هذا السجن فيه كذا، كل سجن على حده، يدخل يبدا. عنده عام ديال الحبس، يدخل، اجي سيدي عندك عام ديال الحبس كذا كذا، شنو تخدم انت برا في الزنقه؟ شنو تدير؟ وانا ما تندير والو، انا كذا كذا. شنو الصنعة اللي بغيتي تتعلم؟ كذا كذا. دخل تعلم. ديك الساعة يتعلم بزز منه في الحبس، ماشي بحال خاطرو. غيبدا الا ضرب عامين 3 سنين ديال الحبس وتيتعلم، يخرج صنعته، يخرج خدام. انا هنا كنت تندير مجهودي مع بعض الاخوان اللي كنت تنتلاقاهم، تنعرفهم ولاد البلاد، من تيخرجوا تنساعدوا شويه. كانت سهلة عليا نمشي مثلا تنشوف جوج رويضات ديال بيكالا ولا ديال الموتور، وتمشي عند النجار تنصاوب ليه كروسه، تنقول له انت دير عليها دير خضرة ودير كذا ودير كذا، نعطيك راس المال، نعطيك 30 فرانك ولا 50 فرانك ودير راس المال، دير fruits ودير كذا وتحرك وكذا وكذا. كنت نعاون بعض الاخوان، نجحت لي العملية في واحد الوقت اللي كنت انا في الامن. كان ديك الساعة كل شيء الحمد لله سهل، ماشي من الناحية الماديه. كان هذا تنقول له شوف ولا شي جوج رويضات عافاك الواحد، خلينا نصاوب لك كروسه، واحد الحبات بصوت الوالدين. تيقول لي واخا بابا خذ خذ هذوك راه هما. تمشيو عند النجار وصوب لنا واحد كذا كذا كذا، تعطيه غير ثمن الخشب، تيصاوب لك هذيك الكروسه. اخوان حطيتهم في بعض المدن بلا ما تذكر سميتهم، قدام باب ال marché. قلت لي انت قدام ال marché دير القزبر، المعدنوس والحامض، فلفله حارة كذا، يلا ديرها. نديرها، تنديرها لي تما، تنعمر ليه، تنهضر مع الناس ال marché، نقول ودي خليه تما يبيع في ذاك القنت. تنهضر مع القايد، تنقول له ودي راه ما عنده شيء، ذاك القنيت ديال الباب يجلس تما. ونجحات العملية ونجحات بعض الاخوان الحمد لله. يعلم الله كاين باقي فيهم خدام في الحرفه، كاين اللي ربح منها، كاين، ولكن درنا شي حاجه. وهنا هذه القصة اللي غنعاود اليوم فيها واحد الولد خدمت معاه مزيان وعاونته ودرت ليه انا، كان مجرم، ودرت ليه انايا الفلفله حارة ودرت ليه الحامض والقزبر والمعدنوس قدام واحد ال marché وعاونته، وداك الشيء رخيص ماشي هذا، ولكن اللي تسمعوا درت ليه الحامض والفلفله حارة وكتقول شحال؟ 30 فرنك، 40 فرنك، ولا عنده بزاف السلعه، غير 30 فرنك ولا عنده بزاف السلعه، ودير الكارو وجالس. كان هذا واحد حباس واعر داخل خارج الحبس، وكان الاغلبية على الضرب والجرح. ما كانش شفار هو ولا شي حاجه، ولكن كان الضرب والجرح. كان معصب لواحد الحد ما بحال واحد. وكان هو غير تيتلوى، كريسي لا كريسا، تيكريسي دوك البزناسات، تيمشي عند دوك مالي الحشيش ياخذ لهم حشيش الصحه، يمشي يهجم على واحد تيبيع الشراب يدي ليه الشراب، تيبغي يسكر، يدبز على شي واحد على اقل حاجه. ولكن ما كانش تيمشي للناس مثلا يجبد موس على مرا يدي لها سلسلة ولا واحد يدي ليه بزطام، ولا ما كانش هذا الشيء. غير عايش غير في ذاك وسط ذاك المجتمع ديال بحال المجرمين والسلاكت والمنحرفين، وتما تيخلق مشاكل. انا شفتو انا خدام، كان تيخدم ما تيجي la foire، ذاك la foire ال parc forain، تيجي la foire المدينه، تلقاه خدام بعدكم la foire، تيعرفوه وكذا. تعرفي شكون ذاك الصنف ديال الشباب تيخدم مع دوك الناس، غير هما تيخدم معاهم وكذا وكذا وكذا. تتقول دار عقلهم. تيمشي داك la foire ما تيبقى يتسنى شي موسم ولا شي حاجة ولا شي. وكان صحيح، ودرت ليه هذا هو الخضرة قدام ذاك ال marché وعاونته. والقايد قبل لي قال لي خلي ما يخصو حد. وكان تيبيع الكارو وكان تيبيع هذا، ولا تيبيع التنفيحه خفيه. ونعقت به، قلت له عندك التنفيحه راه من شي نهار يجيو يقطعوا عليك ولا كذا. قال لي انا عندي با خراز في كتافي وكذا، باقي عاقل واحد النهار. قلت له ما تعيق شيء. وخدام، قلت اللهم ديك البيع والشراء ديال داك الشيء ولا داك الضرب والجرح ديالو، دوك المدابزات ودوك كل ساعة يعطينا راه ضرب واحد، راه دابز مع واحد، راه كذا، راه جيرانه هجم عليهم، راه كذا. ما وهاد القضيه، هاد القصة نعاود لكم، هو اللي نفعني فيها. شنو هاد الجريمة هذه؟ واحد النهار جات عندنا واحد السيده، جات للدائره، حنا ديك الساعة في الشرطة القضائية في ديك المدينه، وجات للدائره وجات تتغوت وتتبكي وتتقول لك ولدي سرقوه ليا، ولدي صغير عنده 8 شهور سرقوه ليا. Bon، الدائرة دارت لها المحضر، جابوها لها la PJ، جابوها مع ذاك البوليسي هاز ذاك ال dossier ديالها في ذاك النهار، ذاك الوقيته، وجابوا دخلوا la PJ، عطاو ال chef la PJ. قال لها اش عندك؟ ما عندك. Chef la PJ عيط عليا، قال لي خلصتي؟ نعم. قال لي هذه القضية هذه، كنت ضابط الشرطة انا، قال لك هذه القضية شنو فيها؟ دخلت ديك البنت، واحد الحاله، ديك السيدة هذيك واحد الحاله. قلت لها شنو؟ قالت لي انا عتقني يا خويا، داو لي ولدي عنده 8 شهور، داو لي من الدار 8 شهور، داو لي ولدي. المراة تجي عندك وتقول لك ولدها داو لها 8 شهور، راه ماشي سهله، راه ماشي سهله، ماشي سهله، ماشي سهله. ديك السيدة خصها جواب اني، خصنا نقول لها بسم الله، يلا نبداو نخدموا معاك دابا، ماشي غنديروا لها محضر نقول لها شوفي سيري حتى غدا ان شاء الله وجي عندنا، ولا سيري حتى العشية وجي عندنا. ما يمكنش. ديك المرة خرجنا معها ديك الساعة انا وجوج الاخوان اللي خدامين معايا، مشينا معاها. هي ساكنة في ديور الصفيح، ساكنة في البرارك، ساكنة في البرارك، واحد الدوار كبير ديال البرارك. الحمد لله دوك البرارك راه حيدوهم اصاحبي، راه كانت كارثة كارثة كارثه. دوك ديور الصفيح راه ما خصهمش، الا باقي شي وحدين في المغرب راه ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، راه فيهم كارثه. هذاك الشيء اللي كان تيدار في دوك ديور الصفيح وداك السيبه والتسيب، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، وديك الولادات المتكرره، ولد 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 ولد. دوك الناس اللي غادي يدير البراكه ويدير حداها كويزينه ويدير واحد المرحاض اصطناعي تصاوبو تما، ولد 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 ولد. الشتا ها هما عايمين في الشتا، في الصهد ها هما محروقين بالصهد ديال ديك القزير والبراك. راه ديور الصفيح راه جهنم على الارض. الله يحسن هو الناس اللي باقيين عندهم ديور الصفيح راه مصيبه. وكان الصداع كله تيجينا من دوك ديور الصفيح، من ذاك الدوار. كان بالنسبة للمدينة ذاك الدوار كان كبير، واغلب المشاكل خارجين منه، الضرب ورجع، السرقه، كذا، طاطا، اضرام النار، بزاف ديال الحوايج خارجين من ذاك الخنت هذاك، منه خارجين. مشينا مع ديك السيدة وكانت الشتا، مشينا معها وصلنا تما للدار. قلنا كيفاش كان؟ كانت سيدي ها هو هذا مخليها مع جده، ها هي. انت شكون اللي عايش معك في الدار؟ عايشه انا وجده وخويا، حنا ثلاثة عايشين هنايا. امك؟ امي طلقت وتزوجت واحد الراجل، مشات معاه، عايشه معاه. فين خليتي الدري؟ الدري خليته، انا مشيت للحمام اليوم، مشيت للحمام وخليته مع جده، خويا مشى للخدمة خدام، ومن جيت اخويا ما لقيتوش. شكون اللي تخليكم؟ فين هي جدك هذه؟ جات واحد جده، مرا كبيره. لا لا، لاباس، بخير، صح لاباس. عاودي لنا كيفاش وقع. ولا وليدي انا جالس معايا انايا، رضعته، عطاتني امو، قالت لي سخني لي الحليب، سخنته ورضع. هو من بعد درت لي سكته فمو، وزيدي يلاه كملي، ونظفت ليه لتحت وكذا، وطويت وخليته هنا سيدي على البرد، وغطيته كذا وكذا. من جيت اسيدي، على انت فيك انت؟ ووليدي اش غنقول لك، انا بغيت كويزاتي، مشيت جبت النعناع، مشيت جبت النعناع وجيت. صافي مشيتي جبتي النعناع جيتي وسديتي الباب؟ سديته وليدي بالساروت، سديته بالساروت. شفنا ان داك الساروت باقي خدام. غادي نشوف الساروت ديال اللي عندك انت، سدح ليه، ياك ما سديتي وانت ما سديتيش مزيان؟ سديتو اسيدي وديتو جبتو. كاين الدص، داك الدص تعرفوا داك الدص ديال البرد، داك الدص تما الارض مبلطه بالسيمه، شي اثر ما كاينش. الدار دايرين بها، الدار عندها هذيك البراكه، عندها براكه هنا، ولكن هذه البراكه بينها وبين البراكه الاخرى سور ديال الحيط، شي واحد ديال الحيط، كاين واحد ساكن مسمهم ديال الحيط، ديال انه عنده براكه داخل البراكه، شي ثلاثة البراكات ديالو ساكن فيهم داخل، ولكن مدور الدار، مصورها اي ديال سور كلها مدورها بحيط. الدار اللي حداها من هنايا كاين قزير براكه، ولكن عامرة باللوايه، اللوايه كاينه بزاف اللوايه. الدار اللي من لهيه، اللي حداهم ليه، كاين طوله قزير، ولكن ديك الطولة بحال الطولة كبيره، واقفين مستفين. شي واحد دخل من هنا، شي واحد دخل عندها من هنا، ما يمكنش. منين دخل هذا السيد؟ دخل من الباب، خلى الباب محلول. ومن جيتي هنايا حليتي درتي اتاي، ايه ايوا، وشفتي الدري واش كاين؟ كان سيدي الدري. مشيتي جبتي النعناع، لقيتي الدري كاين؟ إيه لقيتو، شفتيه كاين، شفتو كاين. وفوقاش الدري مشى؟ وانا سيدي خرجت قدام الباب هنا، خرجت قدام الباب غا تنفوج هادشي ولا شي، من خرجتي قدام الباب خليتي الباب محلول حدايا سيدي، ما سديتوش الباب، غير رديتو حدايا. ايه، وبقيت تنهضر هنايا مع واحد السيده. شكون السيده؟ جارتي. شكون هاد جارتك؟ ها هي ساكنة ورايا. بقيت تنهضر معاها وكذا وكذا، وقالت لي راه امي مريضه، اجي تشوفي امي. وجرت الباب سيدي، مشيت شفت امها، طليت عليها ولقيت امها مريضه مهلوكه. قالت لي راه بغات تشوفك. وقلنا ودي الدنيا والزمان في يد الله، وتموت المراة ما تسامحوش معاها. مشيت سولت لها ورجعت. سديتي الباب؟ اي يا سيدي رديتو. لا سديتي بالساروت؟ لا سيدي جريتو. ومتى تجريه؟ تيتسد تيتسد. ايوا ولا بغيت تحلية؟ تنحلو بالساروت. من مشيتي عند هاد المراة شفتيها ما سديتيش؟ لا ما سديتوش. شكون هاد المراة هادي؟ ياك ما داوك الدري، انت مشيتي تجيبي النعناع خليتي الباب محلول؟ لا سيدي لقيت الدري باقي كاين. شفنا هاد الجار هذا اللي عنده هاد الدار داير بها السور، دقينا عليه، خرج واحد السيد، خرج عسكرنا عليه السلام عليكم. السلام، بخير، انت جارنا يا سيدي، حتى سمعناه تتغوت تقول لك الدولة الدري، يمكننا ندخلوا عندك الشريف؟ هي ما منعيش انا مرتي يا سيدي، ولادي ها هما جوج ولاد صغار وبنتي كبيرة ها هي. شفنا واش كاين شي اثار ديال على الحيط ديالو، هذاك الحيط اللي باني هو بانيه بالسيما وبالمجيرو، واش كاين شي اثار؟ انا كان شتا ياك ما شي واحد طلع من تما غيخلي الاثار. تنقلبوا هذا، تنقول ودي حنا تنقلبوا، ربما يمكن نقلبوا كذا، لا سمحتي تنقلبوا على الدري. قلبوا سيدي اللي بغيتو، حنا ما سقنا خبر تسمعنا الغوات. زدنا عند ناس اخرين اللي عندهم اللوايه، هذوك اللوايه شفنا. دخلنا للدار، قلبنا لداخل، الناس عايشين تما، راجل ومراته ووليداته. قلبنا ديك اللوايه، ما عندكش فين تطلع، ديك اللوايه معمره الدنيا، ديك اللوايه ما عندكش فين تطلع. درنا الاخرين عندهم داك القزير رقيق، الا الواحد طلع فوقه غيطيح، داك القزير غادي يطيح، داك القزير غيهبط. ولكن داك القزير ملاقي وحده مع وحده. هذيك الدار اللي من ليه فيها ثلاثة د البنات وامهم وخوهم. باقي عاقل خوهم cycliste، تيصوم موتورات. هذاك خوهم بقى تيفهم شويه. لما دزنا تما دخلنا، اشنو كاين كذا؟ قال لك شنو خويا، اش كاين؟ قلنا له دي حنا بوليس كذا، الدري صغير تسرق كذا، نشوفوا داك السور اللي بينكم وبين ديال القزير. قالنا راه هو السور، ندخلوا نشوفوا. عندكم شي ورقة ديال الوكيل الملك؟ يا ودي اش ورقة الوكيل الملك؟ دابا حنا غنمشي نجيبو انت ورقة الوكيل الملك ونجيبوها وندخلوا. ما بغيتش ندخلوا، ما غندخلوش حتى نجيبو ورقة ديال الوكيل الملك. بغيتي ندخلوا غندخلوا. بقى شوية تيفهم علينا. اتصلت انا سيد نائب وكيل الملك اللي هو permanence، قلت واحد السيد اش كاين، اش كاين الدار كذا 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 كذا. قالنا خذوا الهوية ديالو كامله. خدينا الهوية ديالو كامله، عطينا سميتك اسيدي، حنا ما غندخلوا سميتك. خدينا الاسم ديالو داكشي، عطيناه ليه، عطيناه ليه. قال لنا من بعد دار واحد ربع ساعه، قالنا ندخلوا عنده، انتم عندكم امر دخلوا عنده، حنا عطيناكم باش تدخلوا عنده. قلنا له ودي حنا هضرنا مع وكيل الملك التليفون، عطينا الهوية ديالك وقلنا ندخلوا عندك، واش غندخلوا عندك ولا ما ندخلوش عندك؟ الا بغيتي عاوتاني ما ندخلوش عندك، راه غادي تمشي معنا، انت غتمشي معنا وغنقول الاسباب ديال علاش بغيتي تدخلوا حنا، ولا بغيتي تشكي بينا وكيل الملك شكي بينا، حنا عندنا تعليمات باش ندخلوا عندك. كان واحد الرجل واقف في المجرم، راجل تيفهم شويه، قال له صاحبي مالك على هذا الشيء هذا؟ انتم سارقين الدري الصغير. قال لي لا، اش بيننا وبين نسرقوا حنا؟ اش بيننا وبينهم؟ حنا ما تنهضروش معاهم كاع ولا تنحاشيو ليهم ولا كذا. تيهضر بواحد الطريقة بحال عنده شي حساب مع دوك الناس. ما عندنا معاهم هذه، ما عندنا معاهم حتى حاجه. قالوا خليهم يدخلوا الناس يشوفوا. انا يدخلوا ولا بغاو يدخلوا، ما يدخلوا. عرف العين حمارت، عرف السيد بانه غادي ندخلوا فيه. حل مشينا داك القصدير اللي بينه وبين الاخرين، تلقاو داك القصدير من جهة القصدير ديال ما بين دوك الناس ديال واحد الحديقة صغيره، واحد النوار صغير غادي وكا زارعين شي نوار تما بحال جريدة صغيرة زارعينها بينهم وبين الاخرين. كان داك القصدير، قلبنا ديك البراكات ديالهم هنا، هذه ديال هذه، شنو كاين، شنو كاين، ما لقينا والو. ديك الدار ساكن فيها هو ثلاثة خواتاتو، عندهم واحد الدري صغير، ولد اختو، اختو مطلقه ساكنة تما، جوج خواتاتو كبار في العمر ولكن ما مزوجينش. وقلنا له صافي انت بغيتي تجبد معنا الصداع دابا هكا وكذا، ما عندك والو، مالك انت؟ دخلتي فينا الشك، والله دخلتي فينا الشك. ولا تخيل صاحبي بنادم يجي يدخل لك لدارك انت ما داير والو. ديك الهضره ديال دوك اللي تيصحابوا تعرفوا القانون، ما تعرفوا حتى زفته. المهم هذاك السيد كان عصبني انا تعصب، ولكن ما عطيتوش اهميه. بقى عصبنا، قلبنا الدار، مشينا في حالنا، مشينا في حالنا. شكون هذا اللي دا الدري عنده 8 شهور؟ شكون؟ ولينا ديك الشتاوات مدوزينها كامله، واحد 8 ايام ولا 9 ايام مدوزينها في ذاك الدوار في البرارك. راك تشوفوا البرارك، لا تيدوز وسط البرارك، دوك الطريقات اللي وسط البرارك كيديرين بالماء، حتى انه راه ذاك الواد الحار كان تيخرجوا غير من تحت البراكه ديال القادوس، تيخرجوا تيكبوا ديك الطريقة تيدوزوا الناس. لا بغيتي دوز غير هز على سروالك ولا احسن حيد صباطك وحيد قاشرك عاد دوز. حالتنا حاله في ديك الشتا هذيك، تنسول واحد بواحد، كل واحد تنسولوه. هذيك المراة الشارفه هذيك الشيبانيه اللي خلات مع سيده الام ديال الولد بعدا غير تتبكي مسكينه غير تتقطع. هذيك الشارفه راسها كل نهار تقول لنا هضره: سلمت على فلانه كانت واقفه، لا مشيت لهنا وجيت، لا انا هذيك مشيت عند السيدة اللي مريضه، لا كذا كذا. هذاك خينا اللي هو ما بغاش يخلينا ندخلوا، اللي هو وراهم ساكن، اللي دخلنا ليه للدار وحتى اتصلنا بالنيابة العامه، هذيك اختو هي اللي جات عندها، قالت لها امي راه مريضه. عاود جبناها وقلنا لها شكون اللي قالت لك اجي راه امي مريضه؟ قالت فلانه. جينا عند اختو، اختك غتمشي معنا. وعلاش هاد اختي اش دايره؟ قالت لها روح، اختك غتمشي معنا. عرفنا حنا الدري مخدوم غير تما، الدري مخدوم غير تما، لان باش شي واحد غتهزو الزنقة تبقى غادا مشوهة شي لعبات لعبات غير تما، غير في دوك الديور. جات اختو، قلنا لها لاباس، بخير، صحة لاباس، انت مشيتي عندها للدار؟ مشيت عندها، هي مشيت عندها حيت امي مريضه وامي بغات تشوفها، قلت لك عيطوا لي فلانه نشوفها، هي صاحبتي ونتوادع معاها، امي مريضه بزاف. ايه وجيت لقيت عليها ما لقيتهاش. عاوتاني جلست واحد شوية وجيت لقيت، جيت غندق عليها باش لقيتها واقفة قدام الباب، وقلت لها اش كاين، اش كاين؟ بديت شافت امي، يلا نشوف امك. مشينا عندها للدار، لقينا واحد امها قداش. هذيك عمرها ما تمرض وعمرها ما مرضت، عمرها ما غتمرض، الله يمكن انها ماتت وهي صحيحه. قلنا لها هذه اللي عيطت السيدة تجيبها نتسامح معاها، قالت لك ايه. قلنا لها انت كنتي مريضه هاد 4 ايام ولا 3 ايام هذيك، كنتي مريضه، كنت مهلوكه سيدي، كنت غنموت. انت قلتي لبنتك عيطي لفلانه نتوادع معاها. هي سيدي قلت لها عيطي لها نتوادع معاها، نموتوا الزمان هذا. يا صاحبتي شكون الاخرين اللي عيطتي لهم من درت توادعي معاهم؟ ما عيطت لحد، وانت هاد الجيران كاينه وجيران كاينه وقدامك وكذا وكذا وكذا، عيطتي لشي حد باش يجي يتوادع؟ لا سيدي. مشينا حنا قلنا لا، بغا يلاه معانا، مشينا خرجنا تنطقوا لك الجيران، في اخبارك فلانه مريضه؟ لا سيدي ما اخبرناش. انت فلان اخبارك مريضه؟ مريضه. تنطقوا لك الجيران اللي حداها جيرانها، اخباركم كانت مريضه؟ ما اخبرناش سيدي. ايوا انت مرضتي وصححتي من العجب وانت عيطتي غير على هذيك. ولينا شاكين في ديك الدار، ولينا شاكين في ديك الدار. واللي زاد دخلنا الشك بزاف هي قصة ديك العائلة مع ديك العائله. انا غنقولها لكم. عمقنا البحث تما وكنا تنبحثوا والبحث ليل نهار. ان البحث كاين ديال النهار، هو اللي تيكون بالعلالي، تجي لواحد الحومه وتتخدم فيها. تنقولها الاخوان ديال السلطة القضائيه، راه كاين البحث ديال الليل وديال النهار. البحث ديال النهار تمشيو لواحد الحومه، تنبدا نبحثوا فيها، تنتصلوا بالناس الحومه، تيشوفوا كل شيء مباشره، كل شيء تيشوفوا راه واقفين مع فلان فلان. كاين واحد البحث ديال الليل، انت تجي في البحث ديال الليل تلبس واحد الجلابه كما كنت ندير انا، تنهز معايا واحد النعناع في يدي، ترجع ذاك الحي هذاك معنا الاخوان ما بين شيء، وتنعيطوا لشي واحد واحد في القنت، تناخذوا منه معلومات، تنقول شي واحد وصل علينا لهيل القنت ديال الدرب، ناخذوا معلومات. تنشوفوا شي امراة عرفتنا، تنقول لها عافاك خلينا نهضروا معاك، ولكن خرجي من الحومه سيري ليه ونهضروا معاك، حيت الناس عندهم ما يقولوا، ما تيقدوش يقولوا لك نهار فاش تيكون صداع هذا ويجي يقول لك راه كاين كاين كاين. ولكن الا عرفتي تعزلهم بوحدهم وعرفتي تتصل بهم خفيه، راه غتاخذ منهم معلومات قيمه، لان ما يقدوش يقول لك، انت تسولهم قدام الناس وتسول تما في الحي ويقولوا لك. كنا بهذه الطريقة هذه تنتقربوا من الناس وتنتعاملوا معاهم. جاتنا واحد المعلومات مزيانه خديناها من واحد السيده، قالت لنا خصكم تعرفوا واحد القضيه، هذوك اللي ديك النهار ولدهم خدام تيحل فمو على الباب وما خلاكمش تدخلوا، وخدام تيهضر وتيتكلم، هذاك عرفتوا اش بيناتهم بعدا؟ هذوك راه هذاك الولد هذاك راه كان خدا ديك البنت، خدا ديك، تصاحب مع ديك البنت اللي تسرق لها ولدها. هذاك راه تصاحب معاها مده ومتصاحب معاها وبغى يتزوج بها، وخواتاتو ما بغاوش يتزوج بها. هذوك خواتاتو، هذوك خواتاتو، هذوك راه جوج ما مزوجاتش. شوفي قداش ولاو، قدهم قداش. تهضر معاكم انا بحال ديك كيفاش تهضر. خواتاتو راهم ولاو شرفوا ما تزوجوش. وحده اختو اللي تزوجت راه عندها ديك الولد، ديك البرهوش هذيك اللي تزوجت راه طلقت، راه جالسة معاهم. وهذاك خوهم قال لي والو، تزوج لي بغيتي ما تزوجش هذيك. وهذاك خوهم راه بقى تيمشي مع ديك البنت وبغى مده هو معاها، ايه ولدات معاه. هذاك الولد هذاك راه ولداتو معاه ولداتو مخبي، وكانت تتسنى باش دير هو وياه الكاغيط. وقع شي خسر بيناتهم وداك الشيء، ما بقاش يدخل عندهم، ما بقاش يدخل عندك السيده، اذا تيتلاقى معاها في الخلا هو وياها. اذا حنا عرفنا الحاجة اللي كانت خصها تكون معروفة وباينه في الدرب، كلشي تسيق الاخبار، وحنا ما ساقين الاخبار بانه هذاك اللي كان تيحل فمو هو راه كان غيتزوج هذيك اللي تسرق ليها الدري، هو والد مع هذاك الولد هذاك دات 8 شهور، ذاك راه والدو معاها، والدو معاها، وخواتاتو ما باغينش يولدوا معاها، ما باغينش، وتخاصم معاها وما بقاش تيمشي عندها في ذاك الوقت. هذيك واحد الشهرين ما بقاوش يمشيو بعضياتهم. اش كانوا تيخطوا؟ واش كانوا تيخطوا غادي يكمل معاها؟ لان متابعه بالدري، الدري ما عنده لا اوراق لا والو. هي تتقول هذاك ولده، وكان قدام الجيران تيدخل ويخرج عندها، داخلين خارجين، الناس راه كانوا مجوجين. شو قطع عليها رجل، قطع عليها رجل، ما بقاش يدخل عندها. البنت هي من جات شكات لينا حنا، لما تنقول لها فينا هو راجلك؟ تتقول لنا اخويا انا هادشي اللي كتب عليا الله، انا كتب عليا الله، انا تعرفت مع واحد السيد وولدت مع هذا الولد وهرب عليا. علاش هي كاذبة علينا؟ ما قالتش لنا هذا الولد هذا راه ولد هذوك. علاش ما قالتهاش لينا؟ لانه من سنا بحثنا معاها وقلنا لها هذا الشيء هذا، قلنا لها انت عندك علاقة بهذاك والولد والده معاه، وعلاش قالت لنا وهرب عليا؟ قالت لي اخويا كان هو باغيني، هو باغي يتزوج بيا ومعترف بالولد، تيقول لي الولد راه ولدي وما غنتفرقش معاه، ولكن خواتاتو ما حاملينيش وخواتاتو خرجونا وما بقاش تيجي عندي، وتيقول لي شوفي قدام الناس انا ما غنجيش عندك حتى ندبر راسك راسي وندير وانا cycliste وندير فاش نعيشوا انا وياك، وزيد الدري والله معايا، ولكن لما تشوهيني دابا تنوض عليا صداع. انا بقيت نتسناه ومن مشى لي الدري. يا سيدي انا شاكا فيهم، شاكا فيهم. اذا هو ولده وما عرفت سيدي، اذا شاكا فيهم. ما قلتيش لنا انت بان ولدو النهار الاول، علاش ضيعنا وقت؟ حنا دابا 5 ايام ولا 6 ايام ضيعنا الوقت، علاش ما قلتيهاش؟ وسيدي هو كان تيقول لي انا راه غناخذك، وحتى هاد الايام راه كنت تنتلاقى انا وياه، ماشي ما تنتلاقاش، تنتلاقى انا وياه، تيعطيني اللي خصني، مرة يعطيني 400، مرة 600، مرة 700، يعطيني، تيقول لي غير صبري. ودابا مشى لي الدري، هو براسو ما سمعني تنغوت، جاني تيقول لي فينا هو الدري، فينا هو الدري، فينا هو الدري. انا دوخني وجرني قدام الناس، يقول لي شوفي الدري تحطيه فين ما كان هذاك ولدي. قال لك هاد الهضره، قالها لي، ولا جا معايا حتى الكوميساريه، مجي نقيد، جا معايا الكوميساريه وهزني بالموتور وما هزنيش من الدرب، قال لي سيري قدامي، وجيت قدامه وهزني بحدا دار الشباب وهزني وجابني للكوميساريه، ومن بغيت ترجع عطاني فلوس طاكسي وقال لي سيري قلبي وشوفي الدري فينا هو. وانت الزنقة عارفه بان الدري ولده هذا، حتى واحد ما يقد يقول هذاك مسخوط اسيدي، تيخافوا منه الناس، وخواتاتو مسخوطات راهم ثلاثة. عليها حنا كنا شفنا الناس ما كنا تنسولوا فيهم تما، اللي عزلنا نهضروا معاه تيكحس يزيد اللور، المرة اللي قلنا نهضروا معاك لا تتحس تزيد اللور. ولا واحد عطانا شي خبار بانه هذاك اللي عنده علاقة وذاك الدري راه ولده، حتى واحد ما قالها لنا. واش هذوك الزنقة ما كانوش عارفين؟ كان داكشي خفيه، واش ما خصهم صداع، ما بغاوش يجبدوا هاد العافية للبوليس، ولكن بيناتهم راه تك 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 من تحتها تتفتح هاد القضيه. خدينا معلومات من جهة اخرى، عيطنا عاوتاني داك خينا الفهيمي وجبناه la PJ، هزيناه وجبناه من الحانوت ديالو، قلنا ليه ديك السيدة كانت عندك معها علاقه؟ اخويا كانت عندي معها علاقه. والولد هذاك ولدك ولا لا؟ اخويا اش نقول لكم، انا من حملات انا جاني عجب الصراحه، انا من حملات جاني عجب، انا كنت عندي علاقة بها، تمشي معاها وكل شيء، وراه كانت تتبات معايا وداك الشيء، ولكن كانت تقول لي انا تندير الكينه، تندير كل شيء، حتى ولات حامله، ومن ولات حامله قلت شوف نديروا شي حل، ولدات وخلات الدري عندك، لا نديروا شي حل. شنو هو الحل اللي درتي معاها؟ المهم انا خصني نعرف الدري واش ولدي ولا ماشي ولدي. بقى تيخربق علينا وتيضربق. وهذه الشهرين قطعتي معاها؟ وانا قطعت معاها، انا تنديروا شي حل، واش نبقى انا معاه هكا وكذا. هو شنو وقع؟ خواتاتو ناضوا معاه صباط، قال لي هذيك لا، لما ولدت قال لي والو، قطع معاها، خلاها هي والولد، دبر راسها معاه. ولكن هو كان تيتلاقى معاها، لان في المواجهة بيناتهم تتقول لي مالك ما تجيش عندي، ما تنتلاقاوش، ما تنجلسوش القهوة ديال فلان، ما تمشيوش اللي حداك تما حدا الحانوت ديالك، ما تنطلعوش السده وتنجلسوا نديهم من القهوة نديروه. واي وانا دابا لك انت ولدي، ولدي، bon هذا ولدي، ولكن فين هو هذا ولدي؟ هذا ولدي تخطف لها هي اللي الا بغيت انا بغيت نقاد راسي وندير الكاغيط معاها وندير المسائل معاها، كاين الدري فين هو؟ خص الدري يحضر، فين مشى الدري؟ خصو يحضر. إيه ولا هاد الدري اخويا، هاد الدري هذا خصو يحضر، واخواتاتك هما اللي داو الدري. حنا ولينا فاهمين دابا بان اختك لما جات عند مرا قالت لها اجي تشوفي امي اللي مريضه، ثم رجعتوا للدار حليتوا الباب، الا ما كنتيش معاهم انت، خواتاتك بجوج وهزوا الدري وداوه تما للدار. ولكن حنا كنا تنقولوا الا خرجوا الدري وداو المرأة المراة عند امو تشوف ديك المريضه، وجات وحده حلت الباب ودات الدري، راه ماشي غدور مع الدور، انا خصني تدخل تمشي مع الدرب الدور ليه، انما عندهم الزنقة قريبه بعيدة الدور تبقى هازاه، ولا بغات تدور مع الزنقة تبقى هازاه على الدور. هما واخا مزورين في الدري كما تيقولوا، في ذاك الحيط اللي بيناتهم، ذاك السور اللي بيناتهم، ولكن بغات دوز من الزنقة من باش تدوز عندها. اذا المراة دارت الوقت بزاف، تعطلات فاش مشات تما لعندهم، هما ما يقدروش يهزوا الدري يديهم معهم. جبنا خواتاتو، خواتاتو في البحث ما كان غير انكار والبكاء، وحنا بالله والشرع، وحنا اش بيننا وبينه، وسيدي انا بغى يتزوج راه يتزوج بها، ولا ولد معاه دبر راسو. انا سمعنا قال لك اسيدي ولد معاك ناسير، ما تضيعش ذاك الولد وكذا وطا طا وطا طا. انا عيط لهذا، عيط لهذه، عيط لهذا، واحد المصيبة كحلة. واحد الليلة جا عندي الدري اللي قلت لكم اللي كان عنده ديما الضرب والجرح، اللي كنت درت ليه، اللي كان حباس ودرت ليه انا في واحد القنت، تيبيع القزبور، تيبيع المعدنوس والنعناع والشيبه، وتيبيع ال détail، وتيبيع في الحاره. انا درت ليه داكشي باش يبقى يدخل سوق راسو، ودرت ليه واحد الكروسه ولا محرك تما ولا محرك. جا عندي قال لي يا اخي عبد القادر بغيت نهضر معاك، وانا راه ماشي بالله ولا كذا، ولكن انت راجل بغيت نخدم معاك الرجوله. وكان تيهضر معايا، قال لي سمعت داك خينا الطفل الدري ولدو السيكليس داك العايق، قال لي هكا، قال لي داك العويق، قال لي سمعت واش بغى يداز مع البوليس في الباب وكذا وكذا، وهذاك الدري هذاك راه ولدو. انا قال لي تنشرب معاه وتنجلس معاه، الدري راه ولدو، وراه مشهور هادي باش ولدو مع ديك خيتي. ايوا قلت ليه شنو كاين؟ هو قال لي الدري فين مشى؟ الدري تسرق ليه، فين مشى الدري؟ ما قلت ليه انا تنقلبو راه اش كاين اش كاين اش كاين، ما لقيناش. قال لي المهم بيني وبينك، قال لي انا كنت جالس هنا في الليل حاط ال détail، قال لي راك عارف في الليل. البنادم تيبغي يضيع الوقت يجي يضيعو معايا هنا في باب المارشي. حنا كنا ديما تندوزو تشرب قنيت، تنقول لي مثلا من الطوموبيل شايب فرق لك الشقله، تيجي يوقفوا معاه ولاد الدرب قنيتيه. قال لي وانا جالس بوحدي غيبقى عندي واحد ليتيرو تنشرب ومريحه الديطاي قدامي. قال لي حتى تيوقف عليا هو بموطور هز واحد القفه، قال لي هز قفة، قال لي راه واحد 5 ديال الديطاي، عطيتو الديطاي. قال لي البريكه. قال لي الوقت اللي وقف اللي غنشعل ليه وانا نسمع الزقيه ديال الدري في القفه، وانا سمعت الدري زقا في القفه، دري صغير. قال لي وانا واحد الموتور زاد، قال لي زاد شعل واحد الخطفة، شعله مخطوفه وزاد، غير سمع ديك الدري زقا هو يزيد، عنده دري في القفه. ويلي، قال لي اقسم بالله قفة كبيرة وهاز الدري. انا سمعت الدري زقا، قال لي في القفه، وخا الموتور نوض هو سمعت الدري تزقي في القفه، زقا واحد الزقيعه، دري صغير. يا صافي واخا لكن بس الصباح صبحنا على با السيكليس خويا، يلا معنا. وياك درتو لي المحضر وداك الشيء، الله معنا، درناك محضر ما درناك محضر. دخلنا قلنا ليه الله يعطيك الصحة، امتياز واحد الدري بالقفة البارح في الليل، هازو في القفة وغادي بيه، منين دزتي منين دزتي منين دزتي، حنا بغينا نجبدو ليه الديتاي، فين ديتي الدري؟ ويلي اين دري، انا لا قفة تصاب عندي، انا قفة ما كذا ما كذا. مشينا عنده الحانوت، لقينا عنده واحد القفه كبيرة معلقه، معلقه على الباب، وقفه كبيرة بحال حاطه تما باقا جديدة كبيرة. شنو القفه خاوية من الداخل. قلنا لها ديك القفه غندير لك توز بها الدري، وما كتهز لا دري لا والو، والشفرة ما عندي لا دري لا والو. نردوه، رديناه، دخلنا رابيجي، زيت القفه درتها في الطوموبيل، مشيت عند داك خينا والديتاي، قلت له اجي، قلت له اجي اجي اجي، اوقف على هذا الطوموبيل وطل داخل في الطوموبيل واش هذيك هي القفه. قال لي واخا. جا وقف شاف، قال لي هي هذيك والله الا هي بالله. قلت لي صافي الله يعاونك شكرا. قال لي مالو اش قال؟ قلت لي صافي من بعد بدل. هزيت رجعت عنده، قلت له ديال القفه تهز بها الطوموبيل. الدري كان هناك في القفه في الليل، في النهار اللي طار الدري، النهار اللي تخطف الدري، النهار الليلة، ديك الليلة انت كنت تقول الدري عندك، ورينا الدري فينا هو، والله تتورينا الدري فينا هو بالله وخا طير. حنا نضربوا عليه بواحد الزيره، زيره بلديه، هاد زيره بلديه ماشي اللعب، والله ما نتفارقوا معاك بالله تيقسم ولزم. هذيك الساعة ما عندناش اخويا مسرح الجريمة، ما عندناش شي بحال دابا، ما عندناش اللي غيجبنا بصمات، ما عندناش، عندنا الله ورمادات العماد. قلنا له والله ما نتفرقوا معاك، تجبدنا الدري صيرناه، قلنا مشى في القفه وشاف، قلنا حنا عندنا مازال ما نقولوا لك، حنا ياك جبدنا القفه وجبنا كذا الدري، وعود الدري كان درتي يبكي لك في القفه وانت غادي سايق بالموتور وديتي الدري، حنا عارفين الدري فين كاين، والله تتقولها في فمك، تقولها انت في فمك، انت تهضر وتقول انا ديت الدري هنا كذا كذا كذا، اش قلتي؟ هو الدري تتزير مزيان. قال لك المهم واش قتلتيه ولا راك ما رميتيه في الواد؟ انا ما رمي، راه كبدتي هذيك، وكبدتك فين هو؟ فين كبدتك؟ راه كاين، وفين كاين الدري؟ وراه كاين، وراه كاين، يلاه نمشيو لكاين. خرجنا هزينا في الطوموبيل، غادي تنقول واش دابا كي وليتي راجل، واش دابا خدمتي الرجولة، ما سمعتيش في ولدك، ما بغيتيش تكرفص، والله العظيم زعما عبرتي من ديتي وكذا كذا كذا. هو دانا عند واحد خالته، عرفتي شحال مشى بداك الدري بالموتور؟ واش 40 كيلومتر باش مشى فيه حتى لواحد الدوار، بحال غاديين على طريق طنجه حتى لواحد الدوار، وحنا نمشيو. حنا دخلنا عندك خالته دخلنا عندها مسكينه صافي ما يعاود، ما عرفنا حنا شكون هما. زيدوا مرحبا مرحبا اهلا، لقيتو بعدا هو لاباس، زيدوا سيدي مرحبا. انا لا حنا PJ تاه PJ، حنا PJ بوليس لاباس. قلنا له الدري ولده ها هو كاين سيدي، ها هو كاين الدري تما، حفين ليهم صوبين ليهم قادين ليه. هزينا الدري جبنا ديك الماكنه، تمشي معنا شريفه ندير لك واحد المحضر وكذا وكذا. وسيدي انا وليداتي هنا، قلنا لها القيادة ما نديوك فين. زين كبر دينا لواحد القيادة، درنا له واحد المحضر تما في القيادة ودرنا لها، وكان حضور القايد كان حاضر معنا، وقلنا له يعطينا غير بيرو، درنا له واحد المحضر بستيلو تقول فيه بان هذا جاب لي الدري نهار فلان فلاني كذا، وقال لي خليه عندك وكذا وكذا، انا مخاصم مع امه وهذا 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 وهذا. درنا له محضر، خلينا مشات في حالها، جبنا الاخر تما. تيقول تياكد تيقول ودي انا خواتاتي راه ما خلاونيش نتزوج بها، وانا راه باغي نتزوج بها، باغي نتزوج بها. تخيلوا من الوقت اللي جبنا الدري وعيطنا على مو قلنا لها تجي عندنا دابا، وجا عندنا مو ودخلات مو وشافت ذاك الدري وهزته بين يديها. يا صاحبي الله يسمحنا من الوالدين، انا وليت نقول هذاك كتقتل ليه، واه وليت تتغوت، واه تتغوت ديك المراة هذيك حالتها حاله. ديك البنت خدينا لها غير بزز. وعلاش ديتي انت الدري؟ علاش هزيتي الدري؟ قالك شوف اخويا نقول لكم واحد القضية، انا ضربت ثمن على ديك التريكه ديال خواتاتي، حتى وحده فيهم ما بغات تتزوج، وحده تزوجت ورجعت، اخرين بغاوش يتزوجوا، ما هما مهرسين لي حياتي، هما اللي مهرسين لي حياتي، هما اللي قالوا لي حيد لي الدري باش ما تلقى باش تدعيك، هما قالوا لي حيد لي الدري ما تلقى باش تدعيك، انا راه باغي ولدي وباغي مراتي، ها مساخيط الوالدين. يلاه قال لك انا الدري غتلقاه عندنا، وشوف اللعبة اللي داروا ديك ديما تيقول لي داك الدري حنا غنجيبوا لك، حتى ديك النهار قال لي هاد الدري هاك هزو حيدو من هنايا، زيد الدري وزدت به. جبنا خواتاتو بثلاثة، جبنا مو، تصنتنا لمو بان ديك مريضه ما كانتش مريضه، وبان كان اتفاق بينها وبين بناتها بان ديال مريضه، وعيطوا لها باش تقول اجي شوفي السيدة مريضه، وكانوا تيستغلوا الفرصة حتى لقاو الفرصة ديال ديك مو مشات للحمام باش لعبوا مع ديك المراة الكبيرة، جابوها لعبوا لها ذاك الدور، متفقين عليه ثلاثة. الام تقول ما كنتش مريضه، ما كانتش، ما عندها ما تقول، ما كنتش مريضه، انا غير عاونت في ديك الخطة فيها مو خواتاتو ثلاثة كلهم ديال الخطة هذا، وهو كلفوا بديك المهمة، دي الدري عند خالتك، هاد الدري غتبقى ديما تيكبر تيكبر وكذا كذا كذا، هي راه ما غتاخذهاش وهذا وهذا. قدمنا كل شيء المحكمة، كل شيء تقدم المحكمة، راه تكوين عصابة اجراميه. يلا عطيهم ابتدائية، قالك داهم ديهم الجنايات، الجنايات والله ما عرفت اش وقع لهم، بقينا دينا فيهم، كانت كتبت التدخلات في ذاك الوقت، وكتبت الجرائم، وكتبت ديما غارقين حنا بالخدمة، ديما غارقين بالخدمة اللي تدير الحبس ما تبقاش تفكر فيه، تهضر تطلق في الشارع. قدم موجب الكذابه خواتاتو، سبحان الله العظيم. البنت لما تكتب عليها ما تتزوجش ذاك الوقت، اما دابا الزواج يعني اليوم كتزوج كيما تزوجت، اليوم الناس تيفهموا ان الزواج ماشي فرض، ماشي فرض الزواج، تزوجت ولا ما تزوجت الدنيا هانيه، راك عرفتوا كيفاش. ولا واحد الوقت البنات مثلا تيكونوا شي جوج بنات في الدار، ولا بنت في الدار ما تزوجتش وكبرت، وتتلقى مصيبة مع مرت خوها، تتولي خوها زعما اذا تزوج بحال شي حاجة مرت خوها ما خصهاش تهضر، ما خصهاش تتكلم، تحمد الله اللي لقات راجل وكذا وكذا وكذا، تتلقى داير مشوك على مرت خوها، وفي العائلة تلقى تولي فيها الكره والحسد لان ما تزوجتش، وتولي تهضر في الناس، وتولي تهضر الناس اللي تزوجوا، اويلي ردها كما عافت، ما بقيت دافع حتى واحد، راه كذا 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 كذا. ذاك الوقت لا، اليوم البنات ولا يفهموا ولا يعرفوا بان الزواج ماشي فرض، كيتزوج كيما تزوجت، تطلق ولا دابا بغى يحمد الله يحمد، ما بغاش القاضي يزيد. وهادشي ولا في العالم كامل تقريبا، كما قال لي واحد السيد 83% ديال الميريكانيات مطلقين، فرنساويات كلشي ولا مطلق، وغادي ولا مطلق. ديك المراة اللي كانت بكري ديال حضري الراس وضربي تماره وسكتي، واللي قال لك الراجل ديريها ولا يطلقها وداك التهديد باقي غير في البوادي وداك الشيء. ما عندنا كلشي شتو عندهم بقات حاسه بداك الشيء. هما كرهوا خوهم، ماشي كرهوه، ما بغاوش خوهم زعما يتزوج هذيك. علاش ما بغاش يتزوجها؟ واخا هو دار معاه، لا خوها بغاو ليه شي وحده اخرى، ما عرفتش شنو بغاو ليه، الكره اللي فيهم والحسد اللي فيهم، ولا كلشي غادي مقدم للمحكمة. غادي انا جبتنا انايا التبريغ، بلغ على جريمة. شوف ذاك المجرم درت فيه انا واحد الخير وما نساهش، وما كانش يتعامل معايا ديما يجيب لي الاخبارات، لا لا، حتى ديك المرة وجاب لي اخبار طق، خليك الوقت كنا واحلين في البحث، واحلين نجيب هذه كذا، واحلين، ما كانش يعطينا معلومات. حتى ان الحومه، ديك الحومه، داك الدوار، داك الدرب هذاك، ما كاينش اللي قال اكد لينا بان راه هذاك الدري اللي تسرق راه ولد cycliste. حتى ديك المرة اللي تلاقينا في الليل وجبدنا وعيطنا لها، قالت لك راه هذاك راه ولد، واش كاين اش كاين اش كاين اش كاين. تبليغ محكم اللي عاوننا ودفع بينا لقدام، وهذاك اللي اكد لينا ان الدري سمع وبكى في القفه لما كان الموتور نايض، شعل ليه الاخر كارو، سمع الدري تيبكي والاخر كسيره، ما سمع الدري، لما سرق خبر الدري كان عنده وساعدنا عليه. نتمنى من الله هذه الرسالة اولا تستافدوا منها، نتمنى من الله هذه القصة تعجبكم، والى حلقة اخرى ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي خلاص عبد القادر، مرحبا بكم، تتلاقاو من جديد في حلقة جديدة. اسمحوا لي انا نشوف واش غندير ونشرح لكم علاش. عقلتوا على البلادات؟ عقلتوا على هاد الكويسات؟ التقليد ديالنا المغربي، التراث ديالنا، التقليد ديالنا، الصناعة المغربيه، الصناعة التقليدية المغربيه. على اي، انا اليوم شنو عندي في هذا الكاس؟ ربما شي وحدين تيقولوا لويزا، شي وحدين تيقولوا اتاي، كل واحد اش تيقول. غنقول لكم شنو عندي، وهي فيها واحد المنفعه. انا كنت مشيت للسعوديه، مشيت للسعودية في واحد الوقت، ومشيت تناكل في واحد المطعم باكستاني ديال باكستان. وهذاك المطعم لما حطوا لنا داكشي اللي غناكلو، حط لنا واحد الطبيسيل صغير هكا، واحد الصحن صغير عامر بالنافع. انا تعجبت، فيه معلقه ديال البلاستيك صغيره. واش جميع الطوابل حاطينهم النافع؟ تيجيبوا النافع وتيحطوا لك. وتشوف الناس دوك الباكستانيين اللي تما تياكلوا النافع، تياكلوا النافع. ولما ساليت، انا كليت النافع بحالهم، ما عرفتش علاش. لما ساليت ومشيت نخلص، واحد petit comptoir تيخلصوا فيه، تلقى واحد زلافه كبيره، واحد bol كبيره، واحد الزلافه كبيرة عامرة بالنافع حدا البلاصة فين تيخلص داك اللي تيتخلص، وحداها معلقات، بزاف المعلقات محطوطين. اي تيجي تخلص تيهز شوية وتيديروا لنا وتياكلوا عاوتاني. كلاو تما النافع وكلاو هنا النافع. انا سولت النافع، سولت هذاك السيد اللي تنهضر، اللي تيتخلص من عندي، قلت له: ودي علاش هذا النافع؟ قال لي: انت منين؟ قلت: انا من المغرب. قال لي: المغرب. قال لي: ما تاكلش النافع؟ قلت له: ودي هنا مثلا النافع عندنا في بلادنا، ولكن بهذه الطريقة باش تاكلوا انتم غريبه. قال لي: حنا ما يمكنش ما ناكلوش النافع في الماكلة ديالنا، ما يمكنش ما نحطوش النافع في الماكلة ديالنا، وحنا هما المستهلكين ديال النافع في اسيا. العجب، هاد الايام دخلت عند واحد العائلة ديال واحد الصديق ديالي، ومرتو جابت لينا براد ديال اتاي عادي بالسكر، براد ديال اتاي بلا سكر، وواحد براد فيه النافع وحبه حلاوه. قالت لي: هذا راه فيه النافع وحبه حلاوه. قلت لي: هذا مشروب انا بالنسبة لي مشروب جديد. قالت لي: لا، خصو يكون ديما. قالت لي: راه مهم النافع وحبه حلاوة يديروا في براد، تكب عليهم الماء سخون، فهما تيدوزوا بحال اتاي، بحال كذا بحال كذا. بقيت هاد الايام تنديرها في الدار وعجبني هاد النافع وحبه حلاوه. بدلت بهم شوية اتاي، بدلت بهم القهوه. كنت تنقول لهم تصاوبوا لي قهوه، وليت تنقول صاوبوا لي شوية واحد براد ديال النافع وحبه حلاوه، وهذا فيه النافع وحبه حلاوه. انا ما تندير اشهار، ماشي شركة النافع ولا شركة حبه حلاوه، كاين هادشي. المهم الحمد لله ما كاينش شركة عندها شي اسم شركة النافع ولا شركة حبه حلاوه، ولكن قلت هاد المواد هادو، هاد المواد فيهم يتساهلوا تشربوا ديما، يتساهلوا يكون عندنا في بيوتنا. زوين تجي عندك شي واحد للدار تقول لها اتي الا بغيتي وهاد النافع حبه حلاوه، شنو بغيتي؟ كما تقول لي واش بغيتي حلو ولا مسوس السكر. المهم انا هذا النافع وحبه حلاوه، بصحتكم. القصة ديالنا اليوم، الجريمة ديالنا اليوم، تلاقيت واحد السيد صدفه، واحد السيد ديال واحد جوج عكاكز، حالته حاله الله يستر، ما فيه ما يتشاف، ما تعرفوا في وجهه واش باقي شاب ولا شيباني. دار واحد اللحية فيه شي ضربات في وجهه، شي cicatrice ات باينة عليه، دوز في ايامو، دوز تا هو كان مشرمل كما تنقولوا، دوز مضروب في وجهه وداك الشيء، اسنانه ما عنده شيء، شنايفو هنايا بحال فيهم بيوضيه البرص، ماشي البرص ولكن تيجي من l'alcool، كثرة الكحول، شرب الكحول تيولي هنايا هذا شنايف تيوليو واحد المنظر فيهم خايب. وهو جا، انا كنت جالس في القهوة وكنت جالس بوحدي، هو جا تيطلب على القهوه، تيطلب الناس في القهوه، التسول، تيطلب الناس، وبغى يدخل القهوه، مول القهوة ما خلاش، قال لي: خرج علينا، خرج برا وكذا وكذا. قلت ليه واحد السيد قال لي: ودي خليه. قال لي: هذا راه ديما تيجي هنا يحيح وديما l'alcool وديما حالته حاله وكذا. هو يقول لي: شي صدقه اخويا كذا. انا بغيت نعطيه، هو يقول لي: السي الخراز، كي داير السي الخراز؟ ولا باس، بخير، صحة لاباس، هانيه. قلت ليه: عرفتيني؟ قلت له: ودي ما عرفتك شيء. ويلي ما عرفتيني شيء، ولكن ما بقاش تحاسبني، ما عرفتكش ما عرفتكش، وانا دوزتيني عندك، دزنا عندك في la PJ وكذا، بكري بكري كنت يلاه جيتي للقنيطره هذيك الساعة وكذا. ايوا كنت انا جيت القنيطره في الثمانينات، اخر الثمانينات. استاوي واش انا غنعقل عليك؟ شحال من واحد داز في la PJ، شحال من واحد داز، شحال من واحد داز، شحال من واحد دابا تيسلم عليا ما تعرفوش. انا ما تسلم عليا، داز شي قضية عندنا، تيسلم عليك، تيقول واش ما عقلتيش عليا؟ ما قلتلكش تعقل باش دير لي خاطر تقول عقلت عقلت وصافي. هذاك اللي فكرني ويقول لي: انا هي هذيك البنت السوسيه اللي كنتو شديتوني عليها، اللي كذا طا طا طا. بقات يعاود لي، عطاني واحد المختصر ديال شنو دار. قلت لي: هاك هاك، سير الله يعاونك، يلاه سير. بقى غادي تيمشي بشويه، واحد الحاله هو فيها، ظهرو تعوج، شاد داك هذا، زعما غادي في الشارع ويحتضر كما تنقول، هو تيموت وغادي. شنو دار هذا السيد؟ شنو فكرني هذا السيد؟ فكرني في قضيته، في جريمة دارها هذا السيد هذا، فكرني فيها، واحد الجريمة خايبة دار. Bon، نبداوها من الاول. واحد الراجل سوسي عنده واحد الحانوت في المدينه، حانوت ديال المواد الغذائيه. رجل عنده ولد واحد، هذاك الدري خرج للخارج وبقى في الخارج، قليل باش تيجي عنده، ولكن ما عاودش ولد شي واحد اخر، ما عاودش ولد. عنده مرته، مرته جابت واحد البنت من البلاد ودارت عندها خدامه. جابت هذيك البنت، حسب المعلومات اللي كان عندنا ديك الساعه، جابتها عندها واحد 10 سنين وبقات خدامه في الدار. هي تتعرف بان ديك البنت خدامه، ولكن ما تقولش هي خدامه، ولكن الناس تعرفوها بنت السوسي. هذيك البنية في الحومه، في الزنقة ديال بنت السوسي، وهذيك مرت السوسي. هاد السوسي كان ساكن بوحدو في دارو، هو ومرته ديك البنيه. كما قلت لكم، ولدو مزوج وخدام في الخارج، تيجي مرة مرة في الصيف. وهذيك مرته ديما لاصقه بديك البنيه، ديما خارجين بجوج جايين بجوج، خارجين بجوج جايين بجوج. ما عندهم شي عائلة حداهم تما. عندهم ناس من البلاد ولكن بعد منهم، تيشوفوهم مرة مره. ولكن اللي قريب لهم واحد الساحة تيمشيو يجلسوا فيها كما تيجلسوا بزاف العيالات. حنا تنعرفوا واحد القضية بان العيالات ديال سوس، السوسيات هنا في المدينه، ما تيربطوش علاقة مع غير السوسيات في الاغلب، في اغلب الاحيان سوسيات تلقى صاحبة السوسيه، مرت مول الحانوت تعرف مرت مول الحانوت. وكانوا في واحد الحديقة تيجلسوا، وتيجلسوا مجموعة ديال السوسيات، عيالات سواسة تيجلسوا بعضياتهم. باقي الان تنشوفوهم تيتعزلوا. كما تتعرفوا، النساء السوسيات عفيفات، تحترموا نفوسهم، تحترموا رجالهم، عندهم واحد التربية عاليه. راكم عارفين الناس ديال سوس عندهم واحد التربية عالية وواحد التربية مثاليه، و surtout النساء داخلين سوق ريوسهم ومبعدين على جميع الشبهات وجميع المشاكل. هاد المراة كانت شاده وقرها، كانت هي وديك البنيه. البنت تتمشي عند راجلها للحانوت وتجلس معاه، دير ليه اتاي مع الربعه، اما هي اما البنيه. البنية تتكلم بدوك السخرات اللي قراب: جيبي هذه، جيبي هذه، جيبي النعناع، جيبي الخضره، جيبي كذا، جيبي كذا. وهذه حياتهم. ديك البنت كبرات كبرات، ولا عندها 23 عام او 24 عام. حنا حسب ما وصلتنا القضيه، الجريمة اللي تعرضت لها كانت عندها تقريبا 24 عام. هذيك البنت عندها 24 عام وهي لاصقه فمها اللي غنسميوها امها، لاصقه فيها، عايشه معها، ما عندها فين تعطي الراس. بالنسبة لنا حنا نسميوها دابا امها حتى تكشفينا بان ماشي امها من بعد. هاد البنت قلة التحرك، لان الحركة ديالها، المشي ديالها محدود. تمشي عند باها دير ليها تاي وترجع، تمشي عند باها تشوفوا الا بغى شي حاجه، تسخر شي سخره الحوانت اخرين وترجع. ما كان شيء، او تخرج مع امها لديك الساحة وتجلسوا فيها، ديك الحديقه. ما كان شيء. مثلا بنت تتمشى بزاف ولا كذا، الشيء اللي جعلها ولات شوية obèse، ولات غليظة ديك البنت، غلاظت غلاظت، يمكن بقات الحركة والماكله وكذا وكذا والجلاس، ولات البنت غليظه، ولات بنت غليظة تبان بحال شي بنت، وهي عندها 24 عام. عندها 24 عام في عمرها، ولكن افكارها ومعرفتها والوعي ديالها يلا ديال شي بنت عندها 14 ولا 15، لان ما عندهاش تجارب في الحياه، ما شافش، ما كتبش مع بنات، ما هضرتش، ما قراتش، ما مشاش المدرسه، ما قراتش، ما عرفتش بنات، ما كذا ما كذا. داكشي عندها محدود محدود، داك الحديث اللي تيدور ما بينها وبين امها وبين باها، داك الحديث او داك الحديث اللي تيدور مع العيالات ديال الحديقة اللي تمشي تجلس معاهم، وداك الشيء محدود. فهمتي؟ تمشيو للبلاد من العام لعام، تمشيو للبلاد، داك الشيء عندها محدود. كيما غنقولوا التحرميات، لاش هي التحرميات؟ التحرميات ولا هذا ما تتعرفش. من نهار جابتها جابتها، ما تتبقاش خلاتها معاها. ويمكن جابتها على هذا الاساس انها تعيش معاها وتبقى معاها وتسميها بنتها. الحومه فين ساكنين هما، كاين واحد السيد حدا الدار ديالهم، حدا الدار حط واحد الكروسه تما تيبيع الخضره. واحد الشاب تيبيع الخضرة حدا الدار ديالهم. الشاب كان قوي في العضلات ديالو، صحيح ومعروف في الحومه. وهذا كان عندهم علاقة مزيانه مع داك السوسي ومع مراته، علاقة مزيانه، تسلم عليه، يطلع عليهم البوطه. الدار كان عندهم واحد الدروج تيطلع من البوطه كبيرة حتى في الدار. تيصوم معاهم في ثمن الخضره، هو تيبيع الخضرة وتيبيع الفواكه، تيصوم معاهم. شي حاجة ثقيلة غيدخلوها تيتكلم بها هو، وكان محترمهم محترمينه. واحد النهار جا واحد خينا دوك اللي تيشربوا الكحول، واحد سكران، جا مشى عند داك السوسي مول الحانوت، طلب ليه شي حاجة، قال ليه ما عندي شاي. بقى الاخر تيعايرو تيسبو شوية شوية، هز واحد القرعة في يدو شير بها وسط الحانوت. هذاك الولد الخضار مشى وعنده وخلا ضربوه وجرى عليه. هاد السي ربط العلاقة ما بين داك السوسي وداك الشخص، داك الخضار. وداك الخضار بقى تيقول لهم وتتحقروا على الناس هنا، راه ما كاينش الحقره معايا، انا اللي تعدى على السوسي ولا ولادو انا نخرج فيه، انتم اللي ما عنده حتى تحقروا عباد الله. وبقى تيبين بانه يحمي ذاك الرجل. هذاك مول الحانوت كان حداه واحد مول ال détail تيبيع ال détail في القنت حداه، ولكن ذاك مول ال détail كانوا فيه مشاكل. المشاكل اللي كانوا عنده تيجمع بعض المرات في الليل، تيجمعوا دوك الصلاك تما حداه، دوك القنيتيه تيجلسوا تما. وهذا كان سكيري وعنده واحد الكلب حاطو حداه وتيجمع شي وحدين. ممكن واحد نقطة سوداء تما حدا داك مول الحانوت، مول الحانوت مخلي ما تيديهاش فيه. ولكن هذا كان الصباح تيصبح الدنيا تما فيها ما تشاف، داك حاجة الاسباب اللي تيرمي تما، هذاك الكوار ديال الكاسكروطات، شي قرعه الشراب خاوية. داك المسكين تيجي داك السوسي مع الصباح بكري تيشطب ديك الدنيا. واحد المرة داك السوسي تبرى منه، قال له ودي هنا صبحت الدنيا، شي واحد رد هنايا وحاشاك تديروا هنا بزاف الحوايج، وانا كون صباح تندير وتندير. او داك خينا داك مول ال détail اللي تيبيع الكارو في التقسيط، ماشي شغلك. وشوف نقول لك واحد القضية، وانا راه نسد لك هذا الحانوت وما بقاش تهضر معايا، وانا رانا هنايا ماشي شحال هادي وكذا. بقى تيفهم عليه. هذاك الخضار سمعو، كان خدام وسمعو وجا عنده قال لي مالك؟ وقال له هاد مول الحانوت بغى يعيق علينا، هاد السوسي بغى يحيدنا كاع، هو بغى يجري علينا ما نديرش. وقال لي صاحبك تتصبح نزبل هنا وتتصبح المسائل هنا وكذا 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 وكذا. وقال لي بلاصتي هذه بلاصتي انا ماشي شغلي. وقال لي هاد المرة راه لا جا اشكالية. قال لي شوف الشريف، هاد المرة من تصبح داك الزبل وداك الشيء يصبحوا لك هنايا ما تجمعوش، عيط عليا انا، ما تجمعوش ما تجمعوش ما تجمعوش، عيط عليا. هذاك مشى في حاله، مول ال détail شد القد ديالو، السوسي دخل في حالته. في العشية جا عنده هذاك السيد مول الخضار، جا عند السوسي قال لي شوف راك هضرت معاك قبيلة واحد الهضرة على هذا، داكشي اللي قلت لك هو اللي غدير، غير دير اللي قلت لك، بنت تلقى خلى شي قرعه ولا شي حاجة هنا ولا خلى الازبال هنايا عيط عليا صافي. قال لي صافي. واني مشى خدام. دازت واحد الاسبوع، هذاك السوسي جا عند الخضار قال لي هذه مع الصباح يلا تحت الخضرة، قال لي قال لك دوز شوف خلي الدنيا وكاك، حيت داك مول ال détail تيجي حتى ل 10 حتى ل 11، حيت هو تيسهر في الليل. جا في واحد القنت فيه بيع الكارو، فيه يشرب، فيه قصر تما صاحب مسجله، كان برز ديك الحومه، ولكن حتى واحد ما تيقد عليه. الاخر قال لي واخا خلي داك الشيء تما. مع ال 11 جا مول ال détail جايب كارطونتو وجايب داك الكلب وجايب. قال لي الاخر ما تحطش هنايا الخضار. قال لي علاش؟ قال لي والله ما تحط هنا بالله ولا بقيت تحط هنايا شي بلاصة والله ما تحط فيها. هذاك السيد عنده السوسي عنده واحد الاطار، واحد الحديد، صندوق ديال الحديد مشبك ديال فيه البوطات ديال الغاز، وهذاك الدري شد داك الحديد اللي حاط السوسي قدامه وجابوه حطو ديك البلاصة. قال لي هنا هاد البلاصة ديال البوطات ماشي ديالك وانت ما تبقاش هنايا. قال لي نبقى ما نبقى، هو يضربو ضربو وبقى تكرفس عليه. هذاك الكلب بغى يحمي داك مولاه، هذاك مشى جاب من الكروسه ديال واحد الحديدة هو يضرب ذاك الكلب، ضرب ذاك الكلب بقى تيضرب وتيضرب وتقتلو، وشادو واحد السنطه ديالو بقى تيضرب وتقتلو. الاخر هاج على داك مول ال détail، مول ال détail مشى بدماياتو، مشى لل commissariat، مشى لل commissariat. شي وحدين جاو هزو صحابو ذاك الكلب داوه من تما حيدوه. جاو البوليس تما عند الخضار قالوا لي جي عندنا. الخضار مشى قال لهم ودي هاد السيد شكا بيا، يلا عند الجيران ديال الحومه، هاد السيد اش ديال اش ديال معدي على داك السوسي واش تيدير اش تيدير اش تيدير. جا داك السوسي وصل عليه قال لهم سيدي هذاك السيد راه مكافس علينا. وجاو معاه جوج الناس، جاو مع واحد تيبيع الحليب، تيبيع الرايب الحليب وداك الشيء، جا معاه قال لي يا سيدي السيد مكافس علينا ونجيبوا لك حنا راه داير واحد العارضة كنا درناها بهذا السيد هذا دينا، وجابوا واحد العارضة كانوا صيفطوها لوكيل الملك ولكن ما اتخذش فيها شي قرار. جابوها هي عارضه فيها شي 20 واحد تيتبراو من داك مول ال détail، تيتبراو منه. تقدم هذاك مول ال détail هو والخضار ومعاه الشهود ديالو ديك العريضه، تقدموا للمحكمه. تقدموا للمحكمه، تحكم ذاك مول ال détail بشهرين ديال الحبس نافذه. مول ال détail، رغم انه كان العصا، رغم انه تقدير الكلب ديالو، تحكم لان كاين العرضة ديال المواطن كاتبين به شكاية كانت محطوطة في الدائره، جابوا من الدائرة وتصنتوا لواحد العدد ديال الناس، affaire كبرات، عطاو شهرين ديال الحبس وهو ما رجعش لديك البلاصه، مشى بدل البلاصه. بقات الامور غادا هكاك، اليوم غدا اليوم غدا. كان هذاك الخضار بعض المرات تيهضر مع ديك المراة متى تكون معها بنتها، تيقول لها وراه غنزوج هاد البنت، تتقول لي وان شاء الله ان شاء الله ولدي ان شاء الله. البنت تتحشم تتخبى ورا امها، تقول لها لا راه انا نقولها لك، انا واحد النهار غيجيو للدار يخطبوا، انا تنقولها لك، انا بغيت نقولها لباها نقولها لها. تتقول لي لا خلي باها مقرع عافاك، خلينا تضحك معنا حنا، ما تضحكش مع باها في هذا الشيء. تقول لا راه معقول غنتزوج بها ما نتزوج بها كذا ما كذا، ديما تيدور هذه الهضرة هذه، ديما تيدورها معاها. بعض المرات كان تيحاول يتقرب من البنت، يمكن ولا تيبغيها ولا فكر فيها، شافها بنت عائلة وبنت محترمه وهذا، وشحال هو مده وحدهم تقريبا واحد 3 سنين هو تما تيبيع ويشري حداهم وهذا، ولا تا هو مقرب من العائله. ولكن الام كانت تاخذ هذا الشيء كضحك، والبنت ربما البنت عندها 24 عام ولا تاخذ داك الشيء بالحسبان، ربما ديك الكلمات اللي تيقول لها ولا تدخل للدار ولا تتفكر فيه ولا تتفكر فيه، ربما لان كاين قال لك المرأة عواطفها والمرأة قلبها والمرأة شعورها. أقل حاجة تمس المرأة تتقيس فيها تتأثر فيها. إنما مثلا واحد المرأة غادا مع بنتها، شي مرأة سلمت عليها في الزنقة وتتقول لها إن شاء الله هاد بني غنعطيوها لمصطفى، إن شاء الله مصطفى ولدي، إن شاء الله غياخذها مصطفى ولدي. تتقول لها إن شاء الله الله يعطيه التيسير يجيب شي خدمة، لا أنا غتزوجيني هاد البنت، واخا تكون غير ضحك، البنت تهز ديك القضية وتبقى تبقى هازة الفكرة، وفي الليل تبقى تدورها في راسها، مصطفى ما مصطفى، تبقى تفكر في العرس، تبقى تفكر في العمارية، حليمة، المرضية، تبقى تفكر في هاد الشيء هذا. كاين البنت تبقى تفكر في هاد الشيء هذا. اليوم غدا اليوم غدا، واحد النهار البنت خرجت تسخر وغتجيب واحد السخرة من ال marché، ال marché بعيد عليهم شوية، سخرتها امها والبنت ما رجعتش للدار، ما رجعتش للدار. شيء لا يمكن، لا يمكن ديك البنت ما ترجعش للدار. ولكن هاد البنت سرطاتها الارض، امها بقات تتسناها ما جات شيء، خرجت تتقلب عليها، رجعات لقات الخضار حدا كروستو، قالت ليه واش ما شتيش البنت؟ قال لها شفتها من خرجت دابا، هزت واحد الكفة وخرجت. قالت له وليدي ما رجعتش للدار. قال لها ما يمكنش، اولا ما رجعتش للدار. قالت له والله ما رجعت. مشاو عند باها قالوها ليه، باها تلف مسكين ما لقى ما يدير، سد الحانوت ديالو، مشاو تا لل marché، مشى معاهم الخضار تيقلب في ال marché ما لقاهم شيء. فين مشات هاد البنت؟ داك مول الحانوت عنده ايمان والثقة في ذاك الدري، تيقول له ودي واش عارف انت فين يمكن تمشي، فين يمكن تكون، ياك ماشي واحد دخلها للدار وسد عليها، ياك ماشي واحد دار ليها. قلبوا مشاو لل marché، البنت ما كايناش. قالوا bon مشاو للكوميساريه، مشاو للكوميساريه ديما معاهم الخضار، مشاو قال لهم اودي واحد البنت كيفاش وراه ما جاتش للدار. قال لها ودي شوف دير عافاك واحد 24 ساعة وجيب التصويره ديالها وجيب الحالة المدنية ديالها، واجي الحالة المدنية اللي مقيده فيها. رجعوا للدائره على 24 ساعة بعد ما قلبوا اتصلوا بالعائلة وجاو شي ناس ديال العائلة ديالهم، جاو تما عندهم الدار، تا هما تيسولوا ما كاين شيء. الحومه ساقت الخبار، هربت ما هربت، وراها كبرت، وراها مسكينه ما داوهاش فيها، ما داوها لا زواج لا والو، وراها هذه ما هذا، تعرف ديك الهضورات وتعرف داك الشيء ديالهم وتعرف داك الشيء. تبين البنت من خلال الشكاية اللي حطوا في الدائرة بان ديك البنت ماشي بنته، اول مرة بانت بان ماشي بنتهم، ولكن هي بحال مربينها، جابوها من البلاد مربينها، لان البنت عندها السمية والكنية ديال باها اللي في البلاد، وتبين بانه جابوها من البلاد مربينها. واش رجعت للبلاد؟ اتصالات وقعت هاتفيه ما بين داك الراجل داك السوسي والبلاد ديالها، هي بلادو، قالوا لها لا اثر حتى شي وحده من عائلتها جاو، البنت ما بانتش هي تمام. هذاك الخضار هضروا مع الدراري ديال الشرطة، قال لي دير مجهودك عافاك، انت راك معروف وانت راك كذا كذا، تتوقع مع دوك les jeunes وانت اصلا بي راك شوية عارف البلاد مزيان، زيد بحث معنا. بقى تيبحث معاهم، تبين بان البنت ربما هربات مع شي واحد، ولكن هذا الواحد فوقاش كانت تتصل به، فوقاش كانت تتلاقى به، فوقاش. ما عرفوش. شوية شوية هو يبان مول ال détail، مول ال détail يبان مول كارو التقسيط اللي ضربوا داك السيد اللي جا عليه السوسي اللي بدل ليه البلاصة ديالو. واش هذا انتقام؟ جابوه مول الكارو ديال التقسيط ديال ال détail، جابوه. تيشوفوا البرنامج ديالو، فين كنتي البارح؟ فين مشيتي؟ مع من كنتي جالس؟ دخلوا عنده للدار، قلبوا الدار ديالو، ما لقاوش عنده شي اثر ديال البنت تما في الدار. هو ساكن مع مو، مو ساكنة تحت، هو شاد واحد فوقي في السطح. قلبوا تما ما لقاو والو. شافوا الجيران ديالو ما كاين حتى شي حاجة. السيد تيقول انايا الوقت اللي تتقول لي نتوما البنت خرجت مع 11:30 النهار من الدار، انا باقي ما فقتش، انا ما فقتش. ولا نهار الحد تنفيق معطل لان البنت طارت نهار الحد، ما عرفت فين مشات. الحد فاش مشات البنت؟ انا اش درت؟ مشاو ورجع لل commissariat هذاك السيد، والقضية تحالت على الشرطة القضائية للدائره. مشاو ورجع للدائره وتحالت الشرطة القضائيه. الشرطة القضائية هما اللي داروا برقية على الصعيد الوطني لديك البنت في الصورة ديالها، recherche pour intérêt de famille، البحث لفائدة العائله. الشرطة القضائية هما اللي بحثوا مع ذاك مول الكارو. الشرطة القضائية هما اللي بحثوا مع ذاك مول ال détail، مول الخضار اللي تيقول انايا من جيت دازت قدامي، كنت تنستف الخضرة ديالي، دازت قدامي، جبت الخضرة وحطيتها هنا ودازت قدامي هي. هو تينقل الخضرة في واحد triporteur، عنده واحد triporteur هذاك الخضار، داير ليه ال bâche، تيهز بيه الخضرة من la criée تيجيبها، وتيجيب حتى شي صحابو تما، تينقل الخضره، ودير ليه اللور واحد الباب ديال الشبيك ديال الحديد باش ما يسرقوش الخضرة ديالو. البنت ما بانتش اسبوع، البنت ما بانتش اسبوع كامل. الشرطة ما لقاو ما يديروا، ما كاين ما يدار، لا الدائرة ولا الشرطة القضائيه، ما كاين ما يدار. يلا ديك الساعة انا كنت في واحد الفرقة ديال الابحاث، كنا المهمة ديالنا تنقلبوا على les recherchés، الناس اللي مبحوث عليهم، brigade de recherche، brigade الابحاث، تنقلبوا على les recherchés. الخدمة ديالنا تنوضوا مع 6 الصباح وتنخرجوا تندور في المدينة وتلقاو خدامين حتى تنطيحوا شي واحد ولا جوج من دوك les recherchés، تنمشيو من ديورهم، نمشيو من الخدمة ديالهم، نقلبوا عليهم في الزناقي فين تيعيشوا. الا جبنا جوج ولا ثلاثة تنمشيو في حالنا. كانت الخدمة ديالنا الا جبنا جوج او جبنا ثلاثة فوق ما وقع نمشيو بحالنا حتى غدا. اللهم مرة ما نجيو مع 7 الصباح، صافي توقفوا الخدمة وتنعطيهم ديك الفرق اللي تتقلب عليهم. هذه خدمتنا. عطونا هذه المهمة ديال البنت بان نقلبوا عليها، ونقلبوا عليها في ذاك الحومه ديالها ما بين حومتها ودار مول ال marché. قلبنا حتى عيينا، قدينا نديرو دار بدار، ولا ديك البنت بانت. بقينا حنا تنقولوا اما هربت من المدينه، اما غنتسناو الجثة ديالها في شي بلاصه. غريب هذا الامر هذا. حنا واحدين ما لقينا ما نديرو. واحد النهار جا واحد البوليسي بزاف رسمي، كوري الهيئة الحضاريه، بوليسي ديال ال tenue كما تنقول. جا عندنا l'APJ وجا عندنا civil، جا عندنا وجا معاه واحد السيده، ودخل عندنا حنا ال brigade de recherche، ال bureau ديالنا، ودخل عندنا. وكنا ديك الساعة تنقادو امورنا، كنا جبنا شي وحدين recherchés على جرائم متنوعة وجالسين تنخدموا معاهم. ويدخلوا عندنا: السلام عليكم. السلام، بخير، لاباس. سلمت مع الرئيس ديالنا. قال ليه الله يرحم والديكم، حنا عرفناه صاحبنا، هو خدام معنا. قال لك اودي هاد السيدة عندها شي كلام بغات تقولو، ولكن هاد الناس اللي عندكم، هاد اللي شديتو نتوما، هاد المجرمين يخرجوا. كانوا شي ثلاثه، خرجناهم ديناهم الزنزانه، سدينا عليهم، وسد داك البوليسي الباب، وداك البوليسي كان مطول في الخدمة ديالو. وجلسنا، قال لها قولي لهم. ديك السيدة قالت لك اودي انا نقول لكم واحد القضيه، الله يكثر خيركم، احنا ساكنين في ديور الصفيح، واحد ساكن حدانا واحد الخضار، وداك الخضار حباس وخطير، راه مدوز الحبس تاعيا، دوز الحبس، دوز الحبس، دوز الحبس تاعيا. ودابا بحال الله عفا عليه الله، هذه واحد 3 سنين ولا ديال الخضرة ولا ديال هذا الشيء. ما حنا تنعرفوه في هذا الدوار هذا، راه ما كانش تيدير جرائم غير هنا. واحد المرة جاو لي البوليس ديال سلا هادو وداوه، واحد النهار جاو لي البوليس ديال مكناس وداوه. مسخوط الوالدين، ساكن حدانا، وانا ولدي دخل الحبس واحد المرة وتعارف معاه، ولدي تحكم 6 شهور ديال الحبس على الضرب والجرح، وتعارف معاه في الحبس، ولا دابا تيتلاقى هو وياه مرة مره. هاد الايام ولدي قال لي شي هضره، قال لي يا امي راه عنده واحد البنت ساد عليها الداخل، وراه ضربها وتيكتفها، وراه عنده واحد صاحبته تجي تقابلها ليه، ما تيخرج هو تتحضيها البنت، وراه مكتفها ودير لها سكوت على فمها. قالها لي ولدي. قال ولدك فين هو؟ قالت له ولدي، ولدي خاف. قال لها امي انا ما نمشي، سيري انت بغيت تقول لهم هذا غيقتلها، راه واحد المسكينة في شكل وهذا وكذا وامية وما عارفه والو، راه غيطب فيها وتتكرفس عليها هو وديك صاحبته تتكرفسوا عليها. قال لهم ربما قتل هذا المسخوط هذا، راه هضرت معاك تتلاقى تمشي بحالها. قال لي سد فمك ما تقول والو، غتخرج شي حاجة راه منك، انا باغيها عندي معها حساب. قلنا له ولدك لابد ما خصو يقول لنا الهضرة وعطينا المعلومات. قالت لك ولدي ما يقدش يجي عندكم، راه تيعرفوا هنا البوليس وغيدخل ويمشي يقول الاخر والاخر راه حرامي وهذا، ولا انا دابا سلت مع البوليس تيتقت فيه وجيت عندكم، وراه حنا من بعد نتلاقى نتفارق معاه. قلنا له شوفي حنا غادي نديرو شي ميعاد مع ولدك بعيد في شي بلاصة بعيدة ونتلاقاو به ونجيو طوموبيل ما بيناش ويجي يوقف غادي نهزو ما يشوفنا حتى شي حد. اتفقنا على هذا الاساس ودرنا مع الدري باش نتلاقاو به في واحد الجهة تقريبا بعيدة على الحي، ومشينا حنا اربعة بواحد الطوموبيل، طوموبيل كما تنقول حنا طوموبيل civile ماشي ديال الشرطة وما تتبين شيء. مشينا وتلاقينا كل تيتسنانا ولقينا ديال الجلابه ديال القب ديالها، هو يطلع ركب معنا، ركب حنا وقفنا عرفنا هو يطلع، درنا وصلنا ومشينا، مشينا جهة الغابة وقفنا. قلنا اش كاين؟ قال لك اخويا انا تنعيش معاه وتنشرب معاه، ولكن هذا ال motif اللي غيدير هذا السيد انا خايف منه، انا خفتو يجرني ولا يدير لي شي مصيبة ولا شي حاجة. هو راه تيجرار، هو جرار. شنو هو الجرار؟ هاد المحابسيه الجرار هو ديك تيتشد وتيجر معاه. تيقول دير الجرار هذاك بنادم راه يجرني على والو. انا دخلت وشفت البنت وشربت انا ويا، والبنت تما جالسة وتيكب ليها الشراب تيشربها وهي مسكينه ما قاداش على الشراب، ومخلي لها غير بالحوايج التحتانيين ديالها، وديك صاحبته تبقى تشد فيها مسكينه ومكتفين لها يديها، وعندها واحد الضربة في عينيها هنايا يمكن ضربها هو، وعندها ضربه في فمها، والبنت في واحد الحالة. وقلت له صاحبي هذيك دير معاها دابا، وقال لي اش غندير معاها؟ قال لي نهار نشبع منها ندفنها، ندفنها، يدفنها قال لي. وهنا قال لي تعرفوا في الحبس واعر، في الحبس راه خطير، في الحبس يعرفوا، وهنا راه واعر، راه واخا هاد 3 سنين ولا تيبيع الخضرة، قال لي في راسو راه تيخلق كلشي، خلق في القرقوبي، خلق مع امي الحشيش، راه مسخوط الوالدين. وانا خويا ما انا عندي امي وانا دخلت الحبس، عندي ضربت 6 شهور ديال الحبس غا هكاك، ويبقى يهجم على امي ولا يجي لدارنا ولا يجرني معانا للحبس، يجرني الحبس صافي راه غادي يخرج عليا. وانا خفت غدا يدير شي حاجة، والله ما قلتها للوالده، لا علمي البوليس، انا ما شفتوني ما شفتكم. وهبط. الا ما هضرينا على الخضار اللي حداهم، الخضار اللي ساكن بواحد البراكه بدور الصفيح كبيرة، واحد البراكه خلاو لي والديه ماتوا ولا ما عرفت، عمرو بالشوك، عمرو ذاك الهندية دايرة بها، عنده واحد جوج كلاب تما. مرة برك تيجي مع واحد الكلب تيحطو تحت الكروسه تما تيبغي يتسخر. اذا باش غنبداو نهزو الخضار نديو للدار ولا نمشيو للدار هي الاولى عند البنت غنجيبو الخضار؟ فكرنا قلنا bon غنهزو الخضار وهو راه صحيح ومسخوط. ونقول لكم واحد القضية، بكري حنا كنا تنخدمو السبعينات والثمانينات، كنا تنخدمو مع مجرمين صحاح، مجرمين صحاح. إلا غنقول لكم مثلا امثلة ديال الخنفوري، ديال الاطراسي، ديال ابراهيم انزا، ديال احمد الغولي كان في الدار البيضاء، ديال ياسمين اللي كان في الرباط. كانوا مجرمين صحاح، مجرمين صحاح fort. كنا تنمشيو عند واحد ولا قاومنا تنضربوا تمارة ديك المقاومة باش نشدوه. الحمد لله اليوم المجرمين ولاو غير دراري صغار مجرمين، هو داير جريمة كد راسو تشدو تيخيطوها امي والله ما انا مزوق فيك الشاف. ماشي بحال بكري، بكري كانوا مجرمين هذا، وهذا كان مجرم صح صح. حنا هنا رجعنا للسوابق ديالو قبل ما تلقاو ليه القبض، فاتني ما كنيكمش، رجعنا للسوابق ديالو. تلقاو عنده محاولة اختطاف ديال البنت، تلقاو عنده اغتصاب ديال البنت، اختطاف واغتصاب، تلقاو عنده مخدرات، وتلقاو مدوز تقريبا خينا واحد 16 عام ديال الحبس مفرقه، 5 4 كذا طاطا عامر. ولكن جا داك القنت دار واحد الحياة شوية هابطة وهذا والبيع والخضراء، وشاد داك القنت، شاد داك القنت واخا بطريقة غير قانونية، شادو ما تيهضر معاه لا القايد ولا مقازنيه ولا والو، دار الكروسه من هنا ودار من هنا، وحط واحد داك ال moto ديال triporteur عامل بالسلعه، شاد واحد القنت ديالو، شاد ديك الحومه كاملة. بغيت تقول مشينا عندو، مشينا وحنا معولين خلينا نضربوه، مشينا وصلنا عليه السلام عليكم السلام، عرفتينا البوليس خويا البوليس، اجي نهضروا معاك. طلعنا للطوموبيل درنا ليه les menottes، قلنا مالي الشيف خضرتي دابا غتبقى هنايا، ما تبقى لا خضرتك لا والو، هاد خضرتك غتبقى تحت الحراسة، هاد الخضرة ديالك حتى شوف واش غنديرو معاك. غطاو ديك الخضرة بال bâche ديالو،. خلاو عليها واحد السيد تما باش يقابل ديك الخضرة تما، وقلنا لي غنديوك معنا للدار ديالك. قلنا علاش غنديوك للدار ديالك؟ ما تقولي علاش مولاي باش غادي دينا للدار ديالك، حنا عارفينها وانت غدينا ليها، صافي اللي عطا الله عطاه. سكت وبقى حاضر راسو. دينا للدار وحنا رادين معاه البال. دخلنا تلقاو جوج بلارك ديال الصفيح وبيت مبني بالطوب الياجور، بيت عادي مبني. هذاك البيت هو بيت الناس ديالو. وتلقاو ديك البنية مكتفه هكا وسكوتش على فمها وشبه عريانه جالسة. البنت اللي كنا تنقلبوا عليها. علاش هادشي؟ قال لك هادشي اللي عطا الله. وهضرت مع عائلتي يجوجوني ما بغاوش. كيفاش؟ وهضرت مع la famille ديالها يجوجوني ما بغاوش. ما بغاوش يجوجوك وتجيب هاديك التفه هنايا. ها هو تقريبا وصل اسبوع ومضروبه في وجهها بسكوتش على فمها. علاش تجي سكوتش على فمها؟ قال لك ماشي انا. شكون دارها؟ واحد خيتي معايا تتعيش معايا هنايا. المهم جالسة معايا واحد خيتي. او قلت لها خليها ما عرفت فين مشات دابا كاع. هي الحرام تتبغي تخرج تدير لها سكوتش باش ما تغوتش. هاد الحرام هاد. عيطنا لبسنا البنية ديك الحويجات اللي لقينا تما ديالها سترناها، والبنت ما تتقدش توقف، والبنت في واحد الحالة مرهوبه وتتشوف فينا حنا بحال تصحابنا حتى حنا معاه، تدير فينا واحد الشوفه شكل، شعرها مقطع، شعرها مقطع بواحد التقطيعه، شعرها مقطع. وهذيك البنت كانت حاجة اللي معروفة عليها، هي كان عندها واحد السلف، تعرفوا الشعر ديال الناس ديال السوس، سلف طويل، وكانت تتهبطوا، الناس تعرفوها اللي شافوها بالشعر، حنا ما شفناش بالشعر، تتهبطوا سلف واحد من الفوق، ضفيرة وحده من الفوق لتحت تهبطوا. الوقت اللي كانوا بنات باقيين تيفتخروا بالسلف، السلف بالشعر كذا كذا. كانت مولات السلف تقول لك الوالدة الله يرحمها كانت تقول لي، وكانت فلانه عندها ودي شي شعر كانت تحزمو في رجليها، في صباع رجليها باش تبقى تمشط، تطلق رجليها هكا وتتحزم. زعما الشعر بكري كان عنده واحد بحال الهنود دابا تيفتخروا بالشعر ديالهم. حنا ما بقاش عندنا هادشي، باقي شي ناس قدام باقيين واخدين الشعر عاطينو اهمية. دابا كاين اقطع براف اقطع شعرها، هذاك السلف مقطع، مقطع بطريقة خايبة ماشي ديال كوافوره. خرجناه، خرجنا البنت، عيطنا سيارة الاسعاف وهزت البنت. الحالة اللي لقينا فيها البنت تطلب حضور سيارة الاسعاف، وهزينا البنت وديناها المستشفى، ديناها خبرنا امها خبرنا باها، جاو تما مساكن تيغوتو تيتباكاو، والبنت ساكته فلوس مشوكيه بالصدمة اللي وقع عليها. عاد تشوف انا قلت لهم صافي هذه غتحماق، ما تتجاوبش اصاحبي، تتقول لها فوقاش داك؟ ها شكون داني وتترعد؟ شكون هو؟ البنت في واحد الحالة، البنت تصدمت، البنت ما تتعرف لا فاس، بنت عفيفة ما تعرف لا فساد لا تصاحب لا تصاحب حتى شي حاجة، وتفاجئ المسكينة بالشيء اللي وقع لها. خلينا في المستشفى، جينا عندك خينو، جينا مع الحساب، غتقول لنا كيفاش توصلتي للدار، كيفاش درتي ليها، قول لنا كيفاش. ما عنده ما يقول في ذاك الوقت، ما عنده ما يقول، يقول صح. وهنا تنقول واحد القضية واخا ما يبغوهاش بعض الناس، تنفتخر بالشرطة القضائية ديال ذاك الوقت، والله ما عنده ما يقول. وتتفهموني اشنو من خلال والله ما عنده ما يقول، والله تيقول صح، ما فهمتو الداخل ديال شنو نقول لك. والله ما يتحرك بالله. ما كانش الرحمة مع المجرمين ولا كذا ولا هذه، ما كانش. مجرم هضر تكلم، ديك التصارى ما كانش. يقول لنا نقطة بنقطة كيفاش. بقى تيعاود لينا، قال لك اودي انا بغيتها في الصراحة، بغيتها نزيد، وانا بقيت نهضر معاها، surtout متى تخرج بوحدها تنتبعها وتنهضر معاها، تنقول لها واش نجيب الدار خطبو وهذا، وهي تقول لي واجب الدار واجب الدار. المهم وتتخرج، وجدت واحد السيدة ديك اللي معايا، وجدتها قلت لها سيري قولي انا راه من تخرج غنقول لك راه خرجت، بقيت تجي عندي. البنت تتخرج تتسخر، ولكن هو تعرف الوقت ديال الخبز، والخبز الفران بعيد شوية، وتعرف الوقت ديال ال marché، ال marché بعيد شوية. ما انها كانت تتقدى الخضرة من عنده، ولكن بعد الخضرة تتلقاش تمشي ليه تجيب البيض او تجيب العفو او تجيب الدجاج او تجيب البيض او تجيب اللحم، ولكن اللحم تيطلب ال marché، ال marché شوية بعيد. تما بقات تصيفط لها ديك خيتي اللي معاه. اللي تيقول كانت معاه واللي قال تيتهمها بانها تتلصق ولا تتلبس جلابه وتيلعبوا على البنت وتتوصلها تقول لها انا خدام اللي حداكم، وانا اش كاين خويا راه عجبتي، خويا راه كذا، واش دابا نجيو نخطبوا، واش وجدي راسك، واش كذا واش كذا. هاد البنت تقول لها ايه اجيو خطبوا، تقول لها ما تقول لامك والو، ما تقول لامك والو تنجيو، لا تقول لك تتلاقي بيا ولا هادي ولا هادي ولا هادي. ولكن الام بحثنا منها قالت لنا راه واحد النهار تلاقات لها واحد البنت وقالت لها خويا غيجي يخطبك، تقول ما شكون هي هاد البنت غيخطب بنتك، قالت هما، ولكن كانت البنت ما عرفتش شكون هي، شي وحده من الحومه هنا والله. قالت لي سلمت عليه، قالت لي راه وكانت معاها بنتها، قالت لي راه خويا راه غيجي يخطب البنت ديالكم، قالت لها وان شاء الله صافي. هادشي اللي قالت لها، كما قالت لها شكون خوها، ما قالت لهاش بنت من هي هذيك البنت. هذيك خيتي نسميوها خيتي، تلقات ديك البنت شي ثلاثة اربع المرات كما تيقول هو، تتلقى تقول لها خويا هو ولا من تيشوفها شي خرجه خرج وحده تيخلي الخضرة ديالها عرفت المصر وتيتبعها باش يهضر معها شي كلمات ولا جوج. نهار بغى يدير العملية، نهار بغى يدير ديك العملية بغى يكملها، هي خرجت غدا لل marché، هو هز داك الموتور ديالو وتبعها، تبعها قال لها لاباس، قالت لي قال لها شوفي امي بغات تهضر معاك اليوم، ان البنت كما تنقول تحلات ولات تشوف فيه بانه غيخطب وغيجي يتزوج وغيدي كذا وغيجي كذا وغيجي كذا. وغنجيكم علاش هذا الشيء هذا، لانه ندير واحد الخرجه وخرجه مهمة. تعرفوا مثلا شي واحد، شي ناس عندهم شي متعلمة في الدار او شي بنتهم في الدار، حنا نخليو البنت، نهضروا بعدا على المتعلمه، عامله بيوت، شي خادمه بيوت، المتعلمه تيقدروا يجيبوها صغيرة، ومن بعد ما تتكبر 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 حتى دير بحال هاد البنت 22 24 عام 25، ولكن ديك العائلة تتعرفها خدامه، خدمي خدمي، واش تيفكروا في الشعور ديالها؟ واش تيفكروا بانها تفكر في الزواج؟ واش تيفكروا بانها وصلت للمراهقه؟ واش تفكر حتى هي بغات دير عائلة؟ ما تيفكروش في هاد الشيء هذا. كانوا بكري عائلة بيوت مساكن، كانوا بكري في المدن فاس مكناس، في المدن العتيقة اللي كان بكري، كانت مرات تكون خدامه حتى تشرب تولي شي باني عندهم في الدار، تيكون مسكين عمرها ما تزوجت، عمرها ما جالها شي واحد. حتى هنا دابا الناس تيخدموا شي بنات تيجيبوهم صغار ويخدموهم ويكبروا معاهم في الدار، واخا يكسيوها ويصبطوها، كان عمرهم ما تيفكروا في الزواج ديالها، ما تفكرش في الزواج ديالها، ما تفكرش بانها عندها حق يكون عندها علاقة وتتزوج ودير ولاد، ما تفكروش، تفكروا باغي تخدم. وهاد المرات كان جابت هاد البنت للدار عمرها ما طاحت لها شي فكرة تتزوج، ولا مثلا تسنى شي واحد غيجي من البلاد يتزوج، لا بنت عايشه مع الصلاة والنبي. ولكن البنت وصلت المراهقة ودخلت في حياة هذا الخربق هذا، ودخلت في حياتها مدوخه والساعة ديك خيتي ولات تتسنى، تيقول لها خرجتي غدا انا غنتسناك حدا ال marché، تتسنى تيبقى معها بالهضره. حتى جا ذاك النهار فاش اختطفها بواحد الطريقة معلمي، قال لي شوفي الوالدة راه هي غير هنايا اورا ال marché جالسة، قالت لي جيبها نهضر معاها، بغات امي تهضر معاك، بغات تشوفك، يلا هي معايا. البنت نضرها بهذا الكلام طلعت معاه، طلعها اللور في ال triporteur، كما قلنا ال triporteur عنده واحد ال bâche وعنده اللور تيسد الصدق باش ما يطيحوش، ولكن عنده bâche ديال اللور، اش دار؟ دخلها لداخل وسد وهبط عليها ال bâche وكسيره من تما وزاد بها حتى دور الصفيح. عنده ديك البراكه تيحل الباب كبير، تيدخل الموتور لداخل ودخلها البنت اللور، واخا بغات تهبط الحديد ما كاينش، تتغوت ما كاين هذا، والسيد غادي بها هزها دوز على واحد الطريق تدوز على الملعب ديال الكره، ودوز على الطريق خالية، ودوز على واحد الطريق ديال ديك البراك ديالهم ودخلها. دخل البنت تما، دخلها وكتفها وجلسها. واش دار؟ عيط لديك ديك ديك ديك, ديك الموبقه ديال صاحبته، قال لها جلسي معاها انا جاي، ورجع خفها ورجع ومشى الخضرة ديالو وبقى واقف، حط الخضرة ديالو وبقى واقف صافي، حط البنت تما باش الام من خرجت تسول على البنت، السيد كاين تما، الاب سولو كاين تما، بدا تيقلب معاهم، مشاو معاهم عند البوليس، البوليس في البحث ديالهم تبين بانه ما تحركش من تما، راه مشيت غير هنا وجيت جبت واحد الصندوق وجيت جبت غادي وجيت، ما تحركش، لان قام بعملية اختطاف ولعب على الزمن وعلى السرعة باش يكون في عين المكان يحتى ورجع. اخرى بقات مع البنت، اخرى خطيرة غير كتفها لها وخلاها معها وسدوا لها فمها، اخرى خطيرة تما قالت لها ما تتحركي ما تنمي، حتى رجع هو. ثبتهم في الض مع البوليس وض داك الشيء، الخضرة ديالو من على الجوج هو جوج ونص تيسالي ديك الثلاثة، ما تيبقاش بها الخضرة، عطى الخضرة ديالو ورجع الموتور ديالو، جاب الشراب ديالو، بقى مقصر على البنت، بقى تيتكرفس عليها، بقى تيتكرفس عليها، دات فيها اللي بغا بلا ما نبقى نفصل. هذيك خيتي اللي معاك قلنا لها هاد خيتي غتوريها لينا، هذه اللي معاك قال لك نوريها لكم، نجيبوها نمشي نجيبها لكم، عارفه فين ساكنة، عارفه مع متى تكون، ماشي ساكنة هي تكون معاه، عارفه مع متى تكون مع واحد خيتي. واحد خيتي تتخدم معاها، مرة مرة تمشي معاها للصالون، الناس معاها تما، يخرجوا وياها، يخرجوا يضربوا ضريبات كما تيقولوا. عندها واحد الصالون مخرجها من دار واحد خيتي، غا واحد البيت فرعين وداروا صالون، جا في واحد الحي تا هو حي كحل. مشينا عندك خيتي، قالت لك اودي راها جات لهنا اليوم وجات وهزت واحد ال sac ديالها كان محطوط عندي، هزت شي حوايج، قالت لي انا بغيت نسافر وغنسافر وغنرجع، وهزت حوايجها ومشات. كيفين مشات هذيك؟ ما عرفتش فين مشات. قالت لك الصباح قالت لي راه غادا عند فلانه، غادا عند فلان. الصباح قالت الكوافوره انا غادا عند فلان، عند صاحبها، ولكن ديك الساعة رجعت ال sac ومشات. اشنو وقع؟ هذيك خيتي الوقت اللي حنا جينا جبناه للدار، هادشي تبين لينا، جبناه للدار والبوليس وكذا وهذا، ولقينا البنت في l'ambulance داكشي. خيتي جات وشافت اش واقع، هزت sac ها ومشات، disparue، مشات هربات، عرفت بانه طاح هربات. ولكن هو عطانا معلومات ديالها. شنو لقينا في المعلومات ديالها؟ قلنا علاقتك بها، قالت لك هذه مرتي، هذيك صافي، قالت لك هذيك مرتي وانا مطلقها، وهذه كيفاش تزوجتها، انا كنت اغتصبتها وتقدمت عليها للمحكمة وتزوجت بها. الوقت اللي كان من حق المغتصب يتزوج المغتصبه، هذا القانون ما بقاش الحمد لله من بعد الاحداث ديال العريش، الاحداث اللي وقع في العريش ما بقاش هذا الموضوع هذا. بكري كانت واحد الغلطة في القانون كبيرة، انه شي واحد اغتصب شي بنت تيجيو دارهم تيطلبوه وتيدخلوا عليه الناس وتيتزوج بها وتتفرق القضية. هو كان طاح في هذه القضية مع هذيك، كان اغتصبها، اختطفها واغتصبها وتزوج بها وبقات معاه وعلمها الموبقات وعلمها الشراب والماء الخمر، خرج عليها وطلقها، وبقات تجي عنده مرة مرة، تقصر هنا وهنا وتجي عنده، تقصر هنا وهنا وتجي عنده. ونهار جات ديك البنت قال لها عاونيني في هذه، سديها خليها هنا ودني هانيه، هربات وبقات عليها مذكره بحث. وهو اعترف بداك الشيء اللي دار جملة وتفصيله. ان واحد القضية وخليتها هي الاخرى باش نقولها لكم. تيقول هو انا ما قطعتش البنت شعرها، ولكن هذيك اللي قطعته ليها. البنت لما قعدات وفاقت بقات تهضر معنا، قالت هي اللي شداتو قطعتو ليا البنت، قطعتو ليا بمقص، قطعت لها شعرها قدك، الشعر كله داتو ليها. خصكم تعرفوا بان الشعر راه سلعه وبضاعه. الشعر فاش تشوف في الهند تيقطعوا شعرهم وداك الشيء، كاين شركات اللي في الهند لانهم تيقطعوا شعرهم لان قضية ديانيه عندهم، عندها علاقة بالدين ديالهم، بالالهه ديالهم، اي من اجل ديك الالهة تيحصل راسو، من اجل ديك الالهة تقطع شعرها. وكاين شركات تيجمعوا داك الشعر، تيجمعوا داك الشيء وتيديو دوك الشركات في الهند وتيصوبوا، راه بزاف الشعر تيصوبوا هو اللي تيبيعوا دابا، وتيجيبوا البنات هاد الكوافرات وهادشي تيجيبوه من الخارج، تيديروا التزيين تيجيبوه من الخارج، تيجيبوه من تايلاند، تيجيبوه من الهند، تيجيبوه من باكستان، تيجيبوه من دوك الدول اللي عندهم هاد السلعة ديال الشعر تيجيبوه، وراه تيتخلص عليه الديوانه في بزاف ديال الامور ديال الشعر. تيجيبوا الشعر، تنشوف دابا كاين شعر اصطناعي وكاين شعر تيجيبوه شعر نيت، شعر ديال الطبيعي ديال الانسان، وتيبيعوهم تيصاوبوهم. هذيك شعر ما هي تتعمر مع الكوافوره وتهضر الشعر، ما بان لها غادي ديك البنت ديالها فين داتو ما عرفت، لان هي recherchée وبقات recherchée، ما شديناهاش بقات recherchée. واش شدت من بعد؟ يعلم الله، لان كان recherché على الصعيد الوطني، لانه خدمت في la PJ وخرجت من la PJ، مشيت للدائره، مشيت من هاد المدينة مشيت هاد المدينة مشيت هاد المدينة ورجعت la PJ. واش ورايا تشدات؟ شكون اللي brigade شدتها وقدمتها؟ الله اعلم. واش بقات هربانه الان؟ الله اعلم. واش يعلم الله فين مشات هذيك الشيطانه هذيك. ولكن هو طاح. وحنا حاجة اللي عجبتنا وهو انه لما كنا تنعاودوا الاحداث السيد الوكيل العام وتنعاودوا لي كيفاش تطفى كيفاش كذا كذا، جاي شافها في السبيطار، نائب وكيل العام شافها في المستشفى وشافها عندنا في la PJ تتهضر، شاف حالتها وعائلتها ومشى. وكانت الضربة اللي عطاوه قاضيه، الضربة قاضيه عطاوه لان عنده تعدد الجرائم وفايت عنده اختطاف، فايت عنده اغتصاب وداك الشيء، وضربوه ب 20 عام ديال الحبس. 20 عام باش خدا، شحال دوز من ديك 20 عام يعلم الله. ولكن انا فين شفتو من جنب لي يدو، قال لي صدقه بواحد الحالة، واحد كنت تفعل واحد كنت تفعل والله حتى يموت، واحد الحالة وكله مسخ مليانة. هو فلان بقى تيعاود يقص صف صف صف، عرفت غير سير غير سير، ما عطيتوش 2 درهم فيها، سير هاد الريحة فين ما تشافش غير سير، ربي راه خلصك انت صافي. طاح طيحه الاخرى ما بقى عنده ما يدير. كنت نشوف فيه غادي والله ما هبط لك التروطوار، تا دار العكاز هكا هبط واحد الرجل، دار العكاز هبط واحد الرجل. قلت لك كون يضربوا شي واحد يموت. انا بقيت نشوف هاد الايام، الله اعلم، الله اعلم مات، الله اعلم، ما بقيتش تنشوفو. شفتو شي برا ولا جديد كيفاش تنشوفو هو تيمشي. 10 متر قد يمشي فيها واحد un quart d'heure باش تيتمشى. فكرت هذه القصة ديالو، تفكرت ديك المثل وقع عليها. شنو استفدنا من هذا الشيء هذا؟ استفدنا بانه اذا عندك خدامه في الدار، راه واحد النهار غتجي المراهقه، راه حتى هي غتفكر، تبقى تفكر في الزواج، راه حتى هي غتولي واحد المدغه سهلة عند شي واحد يدور بها ويديها. وقعت البنات بزاف بزاف بزاف. بنتك في الدار دباك المراهقة ديالها، بنتك دباك مع المراهقه، والمراهقه حدي معاها مزيان. في المراهقة تخرج البنت جانبا، في المراهقة تتحس بانها ولات بنت وانها مقبله على الزواج. ردوا بالكم كما قلت لكم ديك الهضرة ديال المراة، انت غادا مع بنتك، بنتك راسها خاويه، وحده تسلم عليك، كي دايرة لاباس، كي دايرة شويه، هذه العزبة ولا كي دايرة بنيتي لاباس، ان شاء الله ناخذها لولدي. ها انت دخلتي الفكره، ها بنت دخلتي الفكرة ديال الزواج مع الزواج. بنتك انت تدخل تبقاش تدخل القضية ديال الزواج، ما تبقاش بنت تدخل تقول لها هذا اش من قرايه، خلات يجي الله شي ولد الناس ويديها يهنينا منها. انت تسمع يديها يهنينا منها، تقول انا مراة، انا ويلي انا صافي، انا كي ما تسمعش تيقولوا عليا، وحتى يجيب الله شي واحد يخطبها وتبعد مني، تولي تخليها خطبها، الا ما جاش واحد خطبها تبقى تقلب، هي تمشي تقلب على شي واحد باش يجي يخطبها. حنا خرجنا عليها. هاد البنت مسكينه جالسة في الدار راسها خاوي، ضرب هذاك الشيطان، عاونت هذاك الشيطان اللي كانت معاه، والبنت ولات تسمع تزوج ما تزوج. كون ديك المرة النهار الاول قال لها انا غنتزوج، تقول اسمح لي ما تهضرش في هذه القضية هذه، اسمح لي، تقول ادخلي نبغي ان شاء الله نتزوجك، كاين اللي غيتزوجك، راه ولد عمك في بلادك، قال لك حزين من هذه الهضرة هذه وضرب عليه. ولكن سامحوا لي هذاك الضحك، والضحك هو كان تيتقرب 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 حتى طيح ديك خيتي معاه، حتى داروا البنت من شبع، حتى دار لها امي راه هي هنا ركبات الغلطة اللي دارت مسكينه، ركبات ركبات او ركبها بديك وطلع واتي طلعي واتي طلعي وطلعي مالك تيماك وطلعي طلعي، قد يطلع قدام الناس، يطلعوا الناس يقول مراته اخته ما شكون هي هذيك، هو صحيح محلوف واجم. نتمنى بالله هاد الجريمة ديالنا تكون لنا شي افاده، والله يصبحكم على خير، تكونوا بخير. السلام عليكم ورحمة الله.